الناس ديال مجموعة جوفر غراتويتمون، مرحبا بكم معنا في هذا المباشر. معكم الأستاذة ناجية بدوي. حنا اللي كنا درنا الإعلان ديال حول موضوع كيفاش نقلب على خدمة. دونك تلاقينا اليوم جوستومون باش نصنت لكم، نشوف الأسئلة ديالكم وكذلك نقتسم معكم تجربتي البسيطة في هذا الميدان. دونك في انتظار أنكم تلتحقوا بنا. كوكو، مرحبا بيا معكم، مرحبا بكم معكم الاستاذه ناجيه بدوي. ان فات جو بورت بليزيور كاسكيت، مي معكم اليوم الكاسكيت نتاع الاستاذه الجامعيه اللي عندها خبره ديال اكثر من 18 سنه في مجال المواكبه والمرافقه. دونك موضوعنا اليوم هو شويه ان بو ديليكا، بيسكو مجموعه من الناس كلشي كيقلب على خدمه وحتى واحد ما عارف كيفاش يقلب على خدمه، وكلشي تيقول ما لقيتش الخدمه. مي اسكو فوز êtes posé la question justement واش انا جونبرانت لا ديمارش كيل فو جوستومون بور شيرشي سيت امبلوا. دونك في انتظار انكم تطرحوا الاسئله ديالكم. وعليكم السلام نور الدين. ولكن قبل ما نبدا غادي تسمحوا لي نبعث الشكر خاص للسيد اللي كان هو المبادر جسمه بهذه المبادره، اللي هو نور الدين الشادلي، اللي هو واحد من الشباب ديال خيرة هذه الامه. تبارك الله عليه. جو تفيليسيت نور الدين باسكو درتي واحد المبادره اللي فتحت الافاق لمجموعه ديال الناس باش يتواصلوا وباش يستافدوا وباش يكونوا معاك حتى هما في هذه الحمله. حنا مجموعه الاساتذه تطوعنا باش نهضروا على مواضيع مختلفه. نتمنى نكونوا في المستوى اللي بغيتو، ونتمنى كذلك انني نكون نجاوب لكم اليوم على مجموعه من التساؤلات ديالكم. بيان سور عندي لو كونتوني ديالي، مي جيمغي بيان حتى انا نسمع لكم ونشوف شنو هما المشاكل اللي كتلقاو جوستومون في لا ريشيرش دومبلوا. شكرا كمال، شكرا سمير، شكرا توريا، شكرا عزيز، منى، محمد، امين. فوالا دونك عندنا تبارك الله ديجا اكثر من 500 واحد في المجموعه. الوغ الموضوع الشائك اللي هو كيفاش نقلب على خدمه. دونك ما عرفتش واش ديجا سمعتوا بداك البرنامج اللي تقلب على خدمه في حد ذاتها راها خدمه، لانك خصك تكون حاضر بالوقت ديالك وبالطاقه ديالك وبالمعرفه ديالك وبمجموعه من الاشياء اللي كيخصك تكون درتيها قبل ما تمشي تقلب على خدمه. دونك في انتظار ان اكبر عدد الناس يلتحق بينا. باش الوغ حمزه غادي نجاوبك كيفاش يمكن لي نقلب على خدمه. الله يكبر بك السي دريس، مرحبا. اسمحوا لي فقط نطفي لا تابلت ديالي كوم سا جوغي با ا اتر ديرونجي ا شاك فوا. الوغ امتى كنخرجوا نقلبوا على خدمه؟ انا واحد الشاب ولا واحد الشابه اللي عندي واحد المؤهل، يا اما عندي دبلوم جامعي، يا اما عندي دبلوم من شي مدرسه وطنيه، يا اما من شي معهد. دونك حاصل ديجا عندي واحد لو دبلوم، خصني نقلب على خدمه. ولكن انا خارج نقلب على خدمه، وهذا سمحوا لي كنهضر لكم على تجربتي الشخصيه. اكثريه الناس خارجين كيقلبوا على خدمه ما عارفين حتى علاش شنو هو لو بروفيل ديالهم اكزاكتومون. دونك اول حاجه غادي نبدا معاكم اليوم هي لو بيلون بيرسونيل. سيتي قبل ما نمشي نقلب على خدمه خصني نعرف راسي شكون انا، وشنو كنعرف ندير، وشنو قادر ندير، وشنو هي تجربتي، وشنو هي نقاط القوه في الشخصيه ديالي. لانه ملي كنهضروا على البيلون بيرسونيل كنهضروا على لا تريلوجي ديال سافوار فير اي سافوار اتر. Alors, سي أصفار جو مسوي ديجا بريزونتي، مي لا عاوتاني غادي نقدم راسي لانه بانوا لي كاين كذلك كوميم اكثر من 700 واحد في اللايف. معكم الاستاذه ناجيه بدوي اللي هي استاذه جامعيه في المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير، وكذلك خبيره دوليه في مجال هندسه التكوين وهندسه القدرات، مكونة المكونين دونك لا فورماتور ولا فورماتريس دي فورماتور، وكذلك كوتش دولي معتمد في التنمية الذاتية، الكوتشين سكولير والمرافقة الأسرية. جاسبر نكون جاوبت على السؤال ديالك. بونسوار فدوى.
لا لينا ما غاديش نسوبريمي لو لايف، راه خديت لا بيرميسيون من عند الادمين. اون فوا كو لو لايف اي تيرميني غادي ندير له لو بارطاج سور ما باج لان فيها كوميم اكثر من 3000 واحد، وكاين فيه بزاف ديال الطلبه، منهم الناس اللي كنقري ومنهم الناس اللي عمرني ما قريت ومنهم الناس اللي كيعرفوني غير من خلال لي لايف ديالي. الوغ باقا ما بديتش اكزاكتومون لو لايف، غير كنتسنى كوميم شي ناس يحضروا معنا. الوغ كنت كنتكلم لكم على لو بيلون بيرسونيل اللي جينا نترجموه شويه سي الحصيله الشخصيه. دونك قبل ما نمشي نقلب على خدمه ونشوف راسي اشنو باغي ندير، كنجلس مع راسي وكناخذ ورقه وستيلو وكنشوف شنو هما القدرات ديالي، شنو قريت، شنو تعلمت، qu'est-ce que je sais faire, qu'est-ce que je sais pas faire, quelles sont mes qualités, mes défauts, mes points forts et mes points faibles. دونك كنجلس مع راسي كنحط ديجا انا كوميم كنت فواحد لو باركور ديال 3 سنين ولا ديال 5 سنين ولا ديال 7 سنين على حسب كل واحد والمؤهل ديالو. الوغ محمد كريا غادي نجاوبك توتالوغ باش ما نخرجش على الموضوع ونبقى دائما في الموضوع. دونك بالنسبه للناس اللي طلبنا منهم ياخذوا ورقه وسيلو، دونك اول حاجه خصها دار هي لو بيلون بيرسونيل. رابيدمون غنوريكم ان بو كومون لو فير. دونك عندي ان سافوار فير ان سافوار اتر. ملي كنتكلم على لو سافوار سي تو سامبلومون فوتر فورماسيون اكاديميك. كيس كو فوز افي ابري بوندون فوتر باركور اكاديميك. اون دوتر تيرم شنو هما المواد اللي قريت؟ ما كنهضروش على المواد كاملين، غير هما المواد اللي هما لو بيليي دو فوتر فورماسيون. جو سي با كندير اون فورماسيون في الكوميرسيال، دونك عندي الماركتينغ ديجيتال، عندي لي تكنيك دو فونت، عندي مجموعه من الاشياء اللي شكرا يونس. الوغ عندي مجموعه من الاشياء اللي كوميم قريتها في المسار ديالي وكيخصني. الوغ كيوصلوني بزاف ديال لي زانفيتاسيون سا ديرونج ان بتي بو مون لايف، غتسمحوا لي من بعد جو غوسوا ان بو فوز انفيتاسيون. شكرا سي يوسف ايت غانم. دونك لو سافوار ديالي اشنو قريت؟ دونك عندي في 3 سنين واحد التخصص، ولكن كاين واحد المواد اللي هما لو بيليي دو ما فورماسيون. كنقبط واحد 5 ولا 6 المواد. شنو قريت في هاد المواد؟ دونك كنوجد عليها واحد 2 سطوره ولا 3. المهم ان بوتي سبيتش لا بغيتو تقولوا، حيت من بعد غادي ندوزو كيفاش غادي ندوزو لونتروتيان. دونك شنو قريت؟ المواد اللي هما لو بيليي ديال لا فورماسيون ديالي. من بعد كندوز لو سافوار فير. اكيد سكو جي ابري كو سوا في المدارس العليا ولا في الجامعه ولا المعاهد التكوين المهني، كانت اون فورماسيون بروفيسيونيل. كوكو سكينه شيك، مرحبا بنتي، ميرسي بوكو سي ترو جونتي. دونك لو سافوار فير هو المجموعه ديال لي بروسيدور كو جي ابريز، لي تكنيك، la méthodologie de travail, les procédures, l'outil, la maîtrise de l'outil informatique. Est-ce que j'ai appris à utiliser des applications? Est-ce que j'ai appris à créer des sites? Est-ce que j'ai appris à faire ceci? Est-ce que j'ai appris à... Je me pose un certain nombre de questions et je réponds. أشنو تعلمت concrètement? Il y a que le savoir هو, si vous voulez, la connaissance en absolu, donc tout ce qui est théorique. Là, le savoir-faire, c'est justement l'ensemble des techniques, des méthodes, des procédures. Quoi d'autre? Qu'est-ce qu'on apprend aussi? Un ensemble de choses, c'est le savoir-faire. Donc, je vais utiliser ça dans un contexte professionnel. Quel est le savoir-être? Vous pouvez avoir وتنهضر لكم على التجربه ديال اكثر من 18 سنه في المجال، دابا كاستاذه ككوتش وككونسلتانت في لي زونتربريز. Quel que soit votre diplôme, quelle que soit votre vocation, quelle que soit la nature de votre spécialité, si le côté savoir-être vous fait défaut, vous aurez beaucoup de mal à trouver un emploi. شكرا فاطمه الزهراء، الله يخطيك. Alors, le savoir-être, il a que le savoir, c'est le ma'rifa ou les connaissances. Le savoir-faire, c'est اشنو كندير بهاد المعرفة اللي كنزيد عليها aussi les stages que j'ai passés. ومن بعد نرجع un peu à la notion du stage. Donc, غنجي دابا le savoir-être هي الشخصية ديالي. شنو هما les points forts ديالي؟ شنو هما les points faibles؟ Quels sont mes défauts؟ Quelles sont mes qualités? شنو هما les atouts personnels ديالي qui font que une fois que j'intègre le monde du travail, غادي نكون تبارك الله عليا داك السيد اللي كلشي كيشكروه، اللي كوبيراتيف، اللي à l'écoute, il communique bien, il gère les problèmes, il n'entre pas en conflit avec les autres, etc. etc. شكرا شكري.
دونك لا تريلوجي سافوار فير اي سافوار اتر. ملي كنجلس مع راسي كنقول اشنو قريت، اشنو تعلمت ندير بهاد القرايه ديالي، شنو هي الشخصيه ديالي اللي يمكن نسخرها جوستومون في المجال الشغل ديالي. كنكون درت سكون ابل لو بيلون بيرسونيل. غتسولوني علاش بديت لكم بلو بيلون بيرسونيل؟ باسكو تو سامبلومون انا كون جو دون ليكزامبل ان ميز ستوديون، هذاك هو الصاك اللي كنحط فيه كل شيء باش ملي كنجي ندير السي في ديالي ملي كندير السي في ديالي كنجبد منه معلومات. ملي كنجي ندير لا ليتر دو موتيفاسيون ديالي كنجبد منه معلومات. ملي كنجي ندير لا دوموند دومبلوا ديالي كنجبد منه معلومات. اي ميم ملي كنمشي لونتربريز بور فير باسي ان انتروتيان كندوز منه. Général, j'ai besoin de coach ou bien des contacts dans le domaine et merci bien. On verra ça parce que quand même le groupe a une vocation gratuite. وانا تعاونت مع الطلبة مجموعة من الناس باش انا ندير هذا الشيء gratuitement من باب الصدقة الجارية او علم ينتفع به. شكرا بزاف يا حنا عدنان، لان نتوما في الطلبه ديالي في لونسيجي المدرسه الوطنيه للتجاره والسياديه الجديده من احسن الطلبه اللي قريت في حياتي كامله. شكرا بزاف. دونك جو فوا بوكو دو مود كو جو كوني. Yahya, super, donc on se retrouve. Alors, une fois que درت هاد le bilan personnel ديالي كنحطو دو كوتي. دونك عرفت راسي شكون انا، اشنو قريت، اش كنعرف ندير، شنو هي القدرات ديالي. مانتنوش كيبقى ليا من بعد الدبلوم من هذا البيلون شنو هو مون اوبجيكتيف بروفيسيونيل. اون جينيرال كنخرجوا نقلبوا على خدمه بلا ما كنعرفوا علاش كنقلبوا. اون كوني ميم با لانتيتولي دي ميتيي كون فو اكزيرسي. خارجين على الله ولا كنصيفطوا على الله، ولا ملي كندوزو لونتروتيان تقول لهم مع اللي عطيتونا هو هذاك، المهم عندنا هو نخدموا. نلاحظ ان غالب الناس اللي صبروا بشيء الناس عدت المجلس صبروا الله يخليكم. ما تدخلوش معايا في هاد المتاهات، خليوني نشوف في سا افيك بوكو دامور افيك بوكو دو باسيون. دونك شي حوايج انا كنترفع عليهم. ما علينا. دونك درت لي بيلون بيرسونيل ديالي. جو مي بوز لا كيسيون، هاد القرايه اللي قريت، هاد التعلمات اللي درت، هاد لي تكنيك اللي عرفت، هاد ستاجات اللي دوزت، لاش كيخولوني نخدم؟ دونك نسولكم ماذا بيا تجاوبوني في هاد لو ديريكت. شحال من واحد فيكم عارف لي ديبوشي د لا سبيسياليتي اللي كيدير لا لي فيليير اللي فيها؟ En général, quand je pose la question à mes étudiants, ils savent même pas. Quand je dis étudiants, là, j'enseigne partout في المغرب, c'est-à-dire Rabat, Casa, Jdida, Marrakech, Chamal. Je pose la question. واش عارف علاش كتقلب؟ لي ديبوشي ديال هاد لا سبيسياليتي اللي انت فيها شنو هما؟ اش غادي تخرج، اش غادي تكون؟ غنكون مهندس اوكي، من بعد غنكون كوميرسيال وي مي ان كوا، غنكون كذا. صدق كاينين دي جينيراليتي بحال قلتي غير العناوين، مي لو ديسكريبتيف دي بوست باسكو ان بوست ان انسامبل دو كومبيتونس اي دو كاباسيتي، ان سافوار فير اي سافوار اتر. الوغ كيخصنا دي كومبيتونس تكنيك اللي كنتعلموهم بيان سور في الاكاديميات في المدارس وفي الجامعات وفي المعاهد. كاين عندنا لا كومبيتونس بيرسونيل اللي هي انا شنو، انا الشخصيه ديالي كيفاش دايره. وكاينين دي شوز اللي كنكتسبوهم بوندون لي ستاج. وتطالو قلت لكم غادي نحل لكم واحد لا بارونتيز على لي ستاج. اي لا جو لونس ان ابيل كاع الطلبه اللي مسبعيني، سوا اللي تخرجوا سوا اللي مازال ما تخرجوش، الله يخليكم نمشيو ديروا ستاج. اعتبروا هذاك ستاج ولا هذيك التجربه ولا هذيك الشركه اللي مشيتوا لها كاش ان فيتور ريكروتور. سيتادير نقدر اليوم دوزت عندكم ستاج واحد 15 يوم ولا شهر، وغنرجع عندكم لا فان داني ولا العام الجاي بوغ بوستولي. دونك ملي كيشوفوك هاد الناس راك تبارك الله سيريو بونكتويل، جايب ان تيماتيك، عارف اش باغي، عندك ليسبري دو كيوريوزيتي، باغي تعرف، باغي تفهم، tu vas à la recherche de l'information. contrairement à ceux اللي كيمشيو. واس ادريس رحال من بعد نجاوبك اخويا على ما سبيسياليتي. دونك جو ديزي كنكون عارف هاد الشيء كامل. انا تلفتوني كنقرا او ميم طون كنجاوب، دونك بارفوا جو في بيردر لو فيل، سي نورمال، سي ليفي دو لاج. على اي دونك كنكون عارف ان بو، كنكون بونكتويال، تكونوا فيه مجموعه ديال الاشياء الايجابيه. دونك اوتوماتيكمون هاد الناس نهار يفكروا في لو ريكروتمون غيفكروا فيا انا. ولكن كاش كيسباس في لا رياليتي سكو اغلبيه كيمشي ستاج بوغ نو ريان فير، كيمشي ستاج هو دايرو غير حاجه زايده، غير باش يجيب ان نوت اللي خصو يعطيها، لان في لي سانكسيوني باغ ان نوت بوغ فاليدي سون مودول. يا اما كيمشي ستاج لانه كيمشي ان ستاج وي مي في با غون شوز، دونك اش كيبقى يدير؟ انا غندير فوتوكوبي الغومبلاس شي حد اللي غايب ولا شي حاجه. دونك يا با
un apprentissage, un réel apprentissage pendant le stage. On prend le stage à la légère عباد الله. راه ملي كتمشيو للسtage راه خصكم تعطيو دمكم تعطيو قلبكم يكون عندكم داك ليسبري دو كيوريوزيتي وتسولوا وتقلبوا وتحاولوا تعرفوا اشنو كاين وتبينوا راكم كاينين باش دوك الناس اللي تما ينتبهوا لكم ويعرفوكم بلي راكم افيكتيفمون نهار يحتاجوا لكم راه ممكن كمان يلقاوكم. ميرسي بوكو يوسف ترابي. واخا سي حكيم ما غنقراش التعاليق مي قلت يسبو كل شي حد يطرح سؤال اللي انا ما غنتعرضلوش في المداخله ديالي دونك مره كنلوح عيني في لي كومونتير باش جوستومون نشوف لا كاين شي سؤال. الوغ درنا لو بيلون بيرسونيل هضرنا ان بو على ستاج لان حتى هو من بين المسائل الاساسيه اللي كتفتح ليك الباب لسوق الشغل. ما تختاروش دي ستاج على ليجير ما تختاروش دي ستاج في دي بيتيت بواط ما تختاروش دي ستاج جوست بور فير ان ستاج اي بي افوار اون نوت اي دونك ملي كنمشي لان ستاج جو دوا مي ميتر في هنايا باللي سي اون اوكازيون بور موا كي سوفر et que je dois la saisir parce que il se peut que هاد الناس يكونوا mes futurs recruteurs. Donc كنمشي بحال راني كنخدم عندي une tâche عندي des choses à faire عندي une responsabilité عندي de la ponctualité عندي de la rigueur عندي l'esprit créatif عندي l'esprit d'initiative عندي l'esprit de la curiosité positive. Quand je dis الفضول اللي هو positif الفضول pour apprendre. Il se peut un thème, d'accord, que je maîtrise, mais on me propose un autre thème, les voit quand même d'actualité, parce que qu'est-ce qui se passe maintenant sur les CV? واخا مريم غادي نسجل لكم le live وغادي نخليه في la page ديالي. Alors le CV, on parle actuellement d'un CV de compétences. Donc c'est لينا مع دوك les CV ديال الحالة المدنية, nom, prénom, âge, 2 points. وكنكتب سمياتي هذا سكون ابل ان سي في دو كومبيتونس. بالنسبه للناس اللي كنت اثرت من قبل في الجامعه اي ساب سو كو سي. الناس اللي ما كيعرفوش غادي نشرح لكم تو دو سويت. دونك ان سي في دو كومبيتونس سي ان سي في اللي ملي كنجي كنحط مثلا لا دوري دو ستاج دي 1er juillet au 30 je sais pas moi au 15 août par exemple, 2 points. J'ai effectué un stage في telle entreprise sous thème bien sûr encadré par qu'un dire 2 points ou qu'un dose les premiers tirés pour faire ce qu'on appelle parler de votre stage en termes d'action, c'est-à-dire les tâches réalisées, qu'est-ce que vous avez fait concrètement. Vous devez utiliser des verbes d'action, installation de je ne sais pas quoi, programmation de, mise en place de, par exemple, élaboration de, identification de. Donc, vous devez montrer que vous êtes dans l'action. Vous devez montrer que vous avez fait des choses. Vous devez montrer que vous avez de l'expérience. لأن ملي كتمشي تقلب على خدمة أول حاجة كيسولوها لك شنو هما l'expérience ديالك. يمكن لنا لو كومول ديال 4 ولا 5 ديال لي ستاج في ان باركور يونيفرسيتير سيرتو في لي زيكول ا اكسي ريغولي كيتسمى دو ليكسبيريونس بروفيسيونيل. دونك عندكم واحد 3 ولا 4 ستاج ابسوليمون اللي كيخصهم يتخدموا مزيان. vous devez aller avec une thématique bien précise. بالنسبه للناس اللي في 4e année 5e année كيخصهم يمشيو بان بروبليماتيك كيخصهم يديروا لو تيران لانه ما بقاش ملي كنكونوا كنقربوا للدبلوم ما كنبقاوش في لا ديسكريبسيون ما كنبقاوش في raconter les choses juste pour raconter. Il faut montrer que vous êtes dans l'action, il faut montrer que vous avez fait des choses, il faut montrer que vous avez appris des choses, que vous pouvez faire des diagnostics, que vous pouvez faire du terrain, que vous pouvez apporter quelque chose à l'entreprise. هذاك الشيء اللي كديروا في l'entreprise pendant les stages هو qu'on va reprendre un peu le CV de compétences. Alors بالنسبه للسي حسن اللوام قال لك الحديث هذا الخلط اللغوي بين الفرنسيه والعربيه. الوغ كاينين جوج الحوايج. كاينين الناس اللي هضرت معاهم بالعربيه ils vont pas suivre. كاينين الناس اللي هضرت معاهم uniquement بالفرنسيه ils auront un peu de difficulté pour suivre لان عندنا دي بروفيل ديفيرون. وانا بحكم تجربتي كنحاول comment dire adapter mon langage les différents publics, c'est-à-dire à la fois يسبعوني الناس اللي بالفرنسيه ويسبعوني الناس اللي بالعربيه. Et donc, voilà, هادشي اللي عطا الله قبلو عليا. Donc, je disais, donc درنا le bilan personnel. عرفت شنو هو le métier اللي كنقلب عليه.
حتى لما كنتش عارف كنمشي نقلب جو جوجلي لا شوز، كنمشي لجوجل كنحط سميه لو ميتي، كتخرج لك لافيش لو ديسكريبتيف دي بوست، سيتادير شنو هي القدرات اللي خاصك، شنو هي كاين حيت كاين كفاءات، دونك لي كومبيتونس، كاين القدرات لي كاباسيتي، دونك شنو هي الكفاءات، شنو هي القدرات، شنو هي لي تري دو بيرسوناليتي كو جو دوا افوار، شخصيتي انا كيفاش دايره، كيفاش خصها تكون في داك البروفيل. دونك ملي كنشوف داكشي وكنعرف دو كوا ساجيتيل، ملي كنجي نكتب لا lettre de demande d'emploi ولا la lettre de motivation, je dois faire correspondre mon profil au poste recherché. En d'autres termes وبالعربية هاد المرة، c'est-à-dire غادي نشد البروفيل ديالي انا اللي عرفته مزيان وفليتو، كنشوف البوست اللي طالبينه الناس وكندير واحد الاليا سي فو فولي، une correspondance, une correspondance entre le profil recherché et mon profil personnel pour dire au recruteur que je suis la bonne personne pour ce poste-là. غادي تقولوا لي عافاكم لا كنزرب. شكرا عصام. غادي تقولوا لي الا كنزرب نمشي معكم شويه بشويه، لان بغيت ندير هذا اللايف ما نفوتش فيه ساعه باش يبقى يسهل حتى على الناس. كاين اللي ما عندوش الويفي، كاين اللي كيشري كونيكسيون ديال 20 درهم 10 درهم وهذا، دونك حنا عارفين كنا طلبه وعارفين هاد المسائل، دونك غادي نحاول نكون خفيفه في هذا اللايف، جو توش على ليسونسيال باش على الاقل تعرفوا علاش كتقلبوا. دونك درنا لو بيلون بيرسونيل، هضرت على لو سافوار فير لو سافوار اتر، هضرت شويه على السي في اللي خاصو يكون ان سي في دو كومبيتونس. ما عرفتش واش الادمين فالوتوريزي ابري، مي جو بو وقت ناخذكم في اللايف ديال 20 حتى 30 دقيقه باش نوريكم ان بو كومون فير ان سي في دو كومبيتونس. كاين لا ليتر دو موتيفاسيون هذيك اللي كنحط الا كنت في لا دوموند دومبلوا، باسكو بارل دان دوسيي دو كانديداتور، ملي كنمشي نقلب على خدمه راه دايره ان دوسيي. دونك هذاك لو دوسيي دو كانديداتور شنو فيه؟ جو ريبرون الوغ فيه ان سي في، فيه ليتر دو موتيفاسيون، فيه ليتر دوموند دومبلوا، و بيان سور من بعد ملي كيعطوا لي لونتروتيان كندي معايا لي كوبي جوستيفيكاتيف ديال الدبلوم ديالي وديال لي ستاج كو جي باسي. Non, et ils prennent sur un ton personnel. Parfait, merci. Point clé pour la recherche des stages. Alors, pour la recherche de stage, on a dit là juste après Abdelrazak. وغنهضر معك السي بالغازي لانه جبتي واحد الموضوع اللي هو حساس واللي غادي نهضر فيه جوست ملي غنمشي نمشي لونتروتيان، اللي هو هاد الفكره اللي عندنا متداوله ديال بيستون ماشي بيستون ايتترا ايتترا. دونك كاينين سكون لابيل لي كرويونس ليميتونط، وكاينين لي كرويونس كي بوف فو لونسي. الا كنت كنعتقد باللي راه كلشي كيخدم مع بلا سمو عليه بالمعارف وبكذا، صافي كو غادي نبقى في دارنا مربع يدي وكنتسنى تنزل عليا الخدمه من السما. دونك هادو معتقدات اللي ما بغيتش نهز اليوم لا كاسكيت نتاع الكوتش باش نخدم عليها ولا باش نهضر عليها. مي جوفغي تو تالور واحد لا بيتيت بارونتيز. شكرا بزاف سليم. نحل واحد لا بيتيت بارونتيز باش نقول لكم بلي راه المعتقدات اللي عندنا، دونك لي كرويونس اللي عندنا هي اللي كتخلينا يا اما نزيدوا لقدام يا اما كنبقاو واقفين في بلاصتنا وتنقولوا هاد البلاد ما فيهاش، وهاد البلاد ما عطاتناش، وهاد القرايه ما دار لينا والو، وما كاين ما يدار في هاد البلاد. ازيدي تحزم وحيد عليك النيجاتيف ونوض تقلب على خدمه كيف قلت لكم في الديبار، باسكو تقلب على خدمه في حد ذاتها راها خدمه. جو فيرم لا بارونتيز. Alors, savoir agir et pouvoir agir et vouloir agir. غادي une trilogie اللي غادي نرجع لها من بعد سي كنبوش. Alors, قلنا لو سي في دو كومبيتونس، نساو عندنا داك لو سي في ديال الحاله المدنيه ايتا سيفيل، قلنا ليتر دو موتيفاسيون. الا كنت في لا دوموند دومبلوا غادي نهضر على مي كومبيتونس تكنيك، سكو جي ابري، سكو جي موبيليزي كوم كومبيتونس بوندون مي ستاج، et bien sûr mon profil. Ça c'est technique, ce sont ce qu'on appelle des faits factuels et sont là. كنجي لا lettre de motivation، راه ديجا سميتها موتيفاسيون، تحفيز. يعني هي هذيك لا lettre اللي كتخلي داك لو ريكروتور ملي كيقرا ديك الورقه كيقول هاد الوليد ولا هاد البنيه راه ممكن تخرج منه شي حاجه وغادي نعيطوا ليه. لا lettre كيف قلت لكم لا دوموند دومبلوا سي ان بو تكنيك. انا شكون انا، شنو قريت، لي ستاج اللي دوزت، شنو هو لو ميتي ولا لو بوست ريشيرشي، ها هو مون بروفيل اي جو كروا كوريسبوندر او بروفيل ريشيرشي. واخا نسرين جو في غاردي لو لايف ماشي مشكل، غادي نخليه. و بون عندكم مون نون اي برينون بيان سور، دخلوا عندي في لاباج فيسبوك ديالي ولا غنديرها في الباج ديال الكابيني ديالي، وممكن لكم سي كونسلطابل كون فو فولي.
دونك كنجي لا ليتر دو موتيفاسيون كنهضر فيها بقلبي. ça veut dire quoi نهضر بقلبي؟ alors ça veut dire tout simplement كنهضر وانا على ما passion, c'est parce que je suis passionnée de, j'aime هذا le domaine, j'ai un penchant pour. دونك كنستعمل اللي بغيتو تقولوا دي مو اللي كيخرجوا من القلب، اللي فيهم الاحاسيس، اللي فيهم العاطفه. كنحب وكنحماق وكنتمنى وكان مون غيف وكان sont des choses qui viennent du fond du cœur, contrairement à la lettre d'emploi de demande d'emploi اللي هي justement تيكونوا فيها des faits اللي هما كاينين qui sont prouvés par des diplômes, par des certifications اللي هي ma formation, mon profil, mes compétences, ce que je sais faire et ce que je peux apporter à cette entreprise. كنخاف من الموضوع كنطلب الغوطو. شيماء نجاوبك اون بريفي لا بغيتي، عافاك باش نبقى ديما في الموضوع. صايب سيفي مخ عندي غير اكسبيراسيون في الدومين. بيان الوغ غروسو مودو هضرت لكم بحال ان لوبجي اليوم هو كيفاش نقلب على خدمه، ولكن ما كانش ممكن نكلمكم على كومون شيرشي ان امبلوا بلا ما نهضر على لو دوسيي دو كانديداتور. سا فو دير لو دوسيي اللي كنديه معايا ولا اللي كنحطو في انتظار ان هذوك الناس يعيطوا ليا بوغ ان ستاج. الوغ سليم كاين هذا الفرق بين شنو كنقراو في المدارس وشنو كاين في سور لو تيران، لان كل ميدان وكل قطاع عنده الخصوصيات ديالو. داكشي علاش كاين هذا الاختلاف. مريم وي هادو لي ستاج ديال 1 à 2 mois سو سون دي ستاج بروفيسيونيل. مي مادابيا الناس اللي كيقلبوا على خدمه يكتبوا لي ان بو نوع المشاكل اللي لقاو باش حتى لا جاوبت على شي حاجه نجاوب على دي كونكري، باسكو المشاكل انا كنعرفها. عندي دي شوز مي جيمري بيان بيسكو سي ان ستاج بور فو الناس اللي كاينين في هذه المجموعه، دونك جو بريفير كو تهضروا لي على تجربتكم الخاصه. ميرسي بوكو اميره الله يخطيك. الوغ دابا غادي نديرو كومون شيرشي ان بو ان ستاج ou alors un emploi. دونك ديجا pour chercher un stage خصك تكون عارف راسك علاش باغي تخدم. وحاجه اخرى، اغلبيه تاع الطلبه كيقلبوا على ستاج ملي كتبقى اون سيمين ولا دو سيمين ستاج. يزوبلي كو لي زونتربريز حتى هما عندهم دي كونترانت وكاينين دي بيريود دو ستاج عند لي زونتربريز، وخصك تكون عارف هذيك لونتربريز اللي باغي تمشي ليها امتى كتاخذ لي ستاجير. ماشي غير كنجي وكنحط، خصني نعرف فين غادي نحط وعند من، واش هذيك لونتربريز غتقبلني في داك لا بيريود ولا لا. حيت كاينين الناس اللي كيقبطوا لي ستاجير في الاخر شهر 12، كاينين الناس اللي كيقبطوا في شهر 6، كاينين الناس اللي كيقبطوا غير في شهر 8، كاينين الناس اللي كيقبطوا في فيفري. دونك سا ديبون كل لونتربريز ولا كولتور ديالها. دونك جو مو بوز لا كيسيون غير مع راسي، هاد الشركه امتى كتشد الناس اون ستاج؟ الا كان العام كامل مفتوح بون كاين داكشي سا تورن سي فو فولي، شي داخل شي خارج وهذا ما كاين حتى شي اشكال. مي كاين دي زورغانيزم باغ اكزومبل بحال لو سي بي وحدين اخرين، دونك ديجا هادوك كيختاروا دي بيريود pour accueillir les stagiaires. Comment chercher un stage? عندكم تبارك الله نتوما هاد لا جينيراسيون vous êtes hyper quand même équipés. التليفونات تبارك الله كاين غير لي سامسونج ولي ايفون وكل شيء عندكم مفتوح، tout le monde est connecté. اسيدي غادي ندخل لي سيت دي زونتربريز، غنقلب على لي زونتربريز ميم لا ريشيرش دونتربريز. بعدا جو مو بوز لا كيسيون اش من اونتربريز بغيت، لان لا تاي دو لونتربريز لو سيكتور داكتيفيتي مجال النشاط ديالها شنو اخر التاريخ ديال ديك لونتربريز، مجموعه من الاشياء هي اللي كتخليني انني نمشي لهذيك الشركه وما نمشيش لشركه اخرى. عباد الله تجنبوا ليا لي بوتيت زونتربريز، لانني ما باغيش نصدع راسي غير ستاج ولا يسمى باش ما كان وغادي ناخذ فيه غير نقطه والله يعاون. لا يمكن لك ديرها ولكن فا افيك ان بروجي. ما كنحقروش حنا لي بوتيت زونتربريز ولا هذا، مي كوميم الوغ مي كوميم كنختار شركه اللي يمكن ليا تكون من بعد عام من بعد عامين واحد الفرصه
انني نمشي نخدم عندهم. دو ان دونك كنختار الشركه، كنختار لاطاي ديال الشركه، كنختار اش من قطاع انا بغيت نمشي فيه، واش كي قلت لكم واش النسيج، واش الميديكال، واش لاغرو اليمونتير، واش التكستيل، واش لوفشورين، واش دونك ديجا كنختار، لان ملي كنبدا نقلب غير en vrac كنتلف. دونك جو كاناليز مي ريشيرش، كندير واحد 3 ولا 4 اوبسيون قدام عينيا وكنمشي فيهم. عندي لي نون دي زونتربريز، جو جوجل لي زونتربريز، عندكم فيهم دي كونتاكت، عندكم فيهم دي نيميرو، عندكم فيهم دي كومون دير دي زادريس ياك، وعندكم واحد البلاصه نو كونتاكتي. في هذيك نو كونتاكتي allez cliquer sur نو كونتاكتي، vous envoyez un petit mail comme quoi vous vous présentez, vous êtes qui, vous êtes dans quelle école, en quelle année, et que quel stage vous cherchez. D'accord. Alors ملي نصيفط لهاد الشركه باش تعرف، ملي كنصيفط بروميي كونتاكت مع هاد الشركه ها شنو بغيت. دونك ديجا درت ان بروميي كونتاكت. ملي كنديرها 20 مره في 20 شركه يستحيل، جو دي بيان بريسك امبوسيبل ان شي شركه ما تجاوبكمش. دو ان دوزيام شوز سي دي بورت ا بورت، كنمشي برجليا بان سي في، كنمشي مقاد ومقاده جو مي بريزونت انا ستاجير في لونتربريز في ليكول الفلانيه، في المعهد الفلاني، في الجامعه الفلانيه، كنقلب على ان ستاج ديال شهر، ديال شهرين، ديال 15 يوم كل مره، شنو على حساب على حساب التخصصات، على حسب المدارس، وعلى حسب المعاهد. دونك كنقلب فيا انترنت، كنقلب في سميتو عليه في لو تيلي كونتاكت، واحد هذاك باج جون، كاين واحد الكتاب دادغيس في غرفه التجاره والصناعه راه محطوط تما، كاين فيه لا زون اندستريال، فيه لي زادريس، فيه لي نيميرو دو تليفون بور لي كونتاكتي. كنمشي برجلي، جو مولتيبلي مي شونس، كنمشي نشوف ان بو في انابيك، لان بارفوا كي هما كيحطوا كاين دي زونتربريز كي دوموند دي ستاجير، بارفوا سي ميم ريمونيري. دونك جو مي دون هاد لا شونس بور كو جو بويس فير كون ميم باسي مون ستاج اي en même temps être rémunéré. مرحبا خوله، ما كاين حتى شي اشكال. وجوستومون عبد الرزاق مزيان فكرتيني، ما يمكنش نكون انا طالب وعندي ديبلوم ولا غنشد ديبلوم وانا ما عنديش بروفيل في لينكدين، ما عنديش شنو اخر سميتو عليه، عندنا ما مسجلش في لانابيك ياك، وكنتسنى ان الناس يجيو يعيطوا ليا. اول حاجه خصكم ديروها كريي ان بروفيل لينكدين. عندكم دي ريبريك، شكون انت، شنو المستوى ديالك، شنو الدبلوم ديالك، لي كومبيتونس، اون ريبريك كومبيتونس ستادير كيسكو تو سي فير دو مانيير كونكريت ياك. ملي كنسجل كنرجع عندي ان كونت ان ايدونتيفيون. دونك ملي كيجي لو ريكروتور بور لونسي واحد اون ريشيرش دو بروفيل، راه كطلع لي انت في لا ريشيرش، كنتي في لا زون ديالو محتاج لك، راه غادي يعيط لك tout simplement et tout bêtement. مي ما يمكنش انا ما داير والو. الوغ عبد الرزاق نجاوبك على لينكدين باسكو جي في ليكسبيريونس موا ميم، انا واخا خدامه اي تو سا ماريف بارفوا دو تاتوني ها جونفوا، كندير شيرش كذا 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 كذا، والله كنطلع في لي ريشيرش، كنطلع في لي ريشيرش. دونك ما تقولوش راه لينكدين ما فيهش حتى هو وكاع حتى حاجه ما هي هذيك، البلاد ما فيهاش والمعارف وهذا، لان اش كديروا كتشدوا يديكم فولي غوتي هكذا، كتلويو يديكم وما كتكون عندكم اوكي انيشياتيف، وكتبقاو كومون دير ما كديروا حتى شي حاجه، وكنتشكى وكنغوت وكنعاير وما عرفت داكشي، وزعف على الوقت وزعف على مي بوز توا لا كيستيون، توا كيسكو تو افي بور شيرشي ان امبلوا. سول راسك، لان هذه اولا مسؤوليتك قبل ما تكون مسؤوليه شي حد اخر. اش كدير انت باش تقلب على هذه الخدمه، اش كدير انت باش تقلب على هذا الستاج. Le stage ne correspond pas aux critères exigeants des entreprises, mais le climat salaire les con. Alors question de salaire, alors je vais attaquer un peu le volet entretien. On va parler un petit peu les questions qui se posent, les stratégies de réponse, obtenir même comment on fait pour justement négocier un salaire. Alors شفنا جو ريكابيتول بالنسبه للناس اللي عاد التحقوا بينا bilan personnel. J'ai glissé un mot sur le CV de compétences. هضرت شويه على lettre de motivation اش كيكون فيها. هضرت شويه على سميتو عليه على لا دوموند دومبلوا كيفاش خصها تكون.
ولا شنو كيكون فيها. ودابا كنهضروا على ان بو كومون ريشيرشي ان ستاج او الوغ ان امبلوا. في الاخر نتاع لو لايف عندي هنايا هيا قدامي كوميم واحد اون كارونتين دو سيت المغرب اللي يمكن لكم تقلبوا فيهم على خدمه. بيان سور كاينين اللي معروفين وكاينين اللي ما معروفين موا، كلهم دي سيت كي سو ريسبكت، دي سيت اللي فيهم ما يتقال، دي سيت كي ريبوند كي سون سيريو. دونك il suffit de comment dire انكم تسجلوا فيها. كاينين تلقاو بعض المرات كومون بوستي ان سي في، دونك فو بوستي فو سي في اي فو اتوندي، كتسنى شويه 10 ايام 15 يوم. جو غولونس هاد الناس، فوالا جو فوزي انفويي على دات دو، جو فوزي انفويي كذا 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 كذا، بغيتكم عافاكم امتى، بغيتكم عافاكم تجاوبوني، راني حطيت عندكم ديجا. الوغ n'est pas obligé de faire de temps moins pour ce live, il faut apprendre à t'adapter, sinon c'est mort pour intégrer le monde professionnel. Bien, alors عندنا دي سيت بحال emploi.ma، عندنا recrute.com، عندنا lenovo.co، عندنا expertise.co، عندنا لينكدين، عندنا stage.ma، عندنا شنو اخر nouveaujob.ma، stagiaire.ma، moncallcenter.ma. دونك واحد المجموعه ديال لي سيت كو جو ميتري ا فوتر ديسبوزيسيون. غادي ندير جوست دي بريز ديكران وغادي نحطهم لكم في لو لايف، كوم سا va vous aider un peu dans la recherche d'emploi et de stage. وماذا بينا نكونوا ساهمنا ولو غير بقديد هكا اننا نورناكم وعطيناكم شي حاجه اللي ممكن تفيدكم. alors je disais donc voilà, recherche de stage عندنا différentes manières de le faire. عندكم كيف قلت لكم انترنت، il suffit que vous ayez quand même le nom de l'entreprise, vous la googlez غادي تخرجوا في لاباج ولا في لو سيت ديالهم، عندكم ان ريبريك كونتاكتي نو غادي تصيفطوا المسائل ديالكم. دوزيام شوز عندكم الكتاب اللي تيكون في غرفه التجاره والصناعه اللي حتى واحد ما كيكونسولتيه. ملي نقول لكم حتى واحد راه حتى واحد وعنده تجربه شخصيه، باسكو مشيت لجوج ديال الغرف في المغرب قالوا لي عمر شي طالب ما جاي يسول داك الكتاب شنو فيه، عمر شي طالب ايماجيني، عمر شي طالب مشى قلب فيه. اي بورطون الغرفه ديال التجاره والصناعه راه هي لا زون ديال الحي الصناعي ديال المدينه، راه كاع لي زادغيس فيها، كاع لي كونتاكت فيها، الميت على ديسبوزيسيون دو تو الموند هذاك الكتاب. اي بورطون حتى شي حد في الطلبه ما كيمشي يقلب فيه، كيجي يقول لك راه ما لقيت ستاج ولا ما عرفتش فين نمشي. دوزيام شوز ولا تروازيام شوز، تسجلوا لي في انابيك، يكون عندكم ان كود، ان ايدونتيفيون اي ان كود. Quatrième chose, allez sur les sites اللي غادي نحط لكم في la fin ديال اللايف وغادي يكونوا عندكم que vous pouvez consulter. Cinquième chose, دي بورت ا بورت. وماذا بيا عافاكم تجاوبوني دابا شكون اللي فيكم عارف شنو هما لي سيكتور. انا عارفه بلي راه كاين مجموعه الطلبه واخا بانوا لي ناس دان سيغتان اج، شكون فيكم تيعرف شنو هما لي سيكتور كي ريكروت لو بلوس او ماروك؟ شنو هما القطاعات اللي فاتحين باب الخدمه في وجه المغاربه في 2020 مثلا؟ غير جاوبوني. الوغ اسبوار باش نجاوبك على شنو هي لي زافونتاج د انابيك باردون. ديجا في انابيك ملي كتجيك انت كتحط البروفيل ديالك وكتجيهم شي بروبوزيسيون، كيهزوا التليفون وكيعيطوا لك تيقول لك اسكو فو سري انتريسي باغ ان بوست في تيل اندروا بتيل سالير، الا كنتي وي كتمشي دوز معاهم لونتروتيان كيصيفطوك لونتربريز اي سي اوكي. مرحبا. الوغ ايفيكتيفمون كاين لو سيكتور دي باتيمون، الفلاحه، l'industrie mais c'est vague, l'automobile oui effectivement, half l'automobile, le marketing aussi, on recrute beaucoup de commercial. alors tout à l'heure درت une petite recherche parce que قلت غير لا يكون ما نكونش actualisé تكون المعلومه ديالي ناقصه. alors الكابلاج وي مي ماشي لكلشي الكابلاج، لان كنهضروا كوميم على طلبه اللي عندهم مؤهل ديال باك بلس 3 بلس 5 فما فوق. لا غروند ديستريبيسيون افيكتيفمون اناس، لان بزاف ديال لي فرانشيز حلوا عندنا في المغرب وكيحتاجوا ناس اللي يخدموا، دونك اوتوماتيكمون لي غروند ديستريبيسيون كيطلبوا الناس. دونك عندنا لوجيستيك اي ترونسبور، عندنا السيكتور نيميريك سيرتو الناس اللي خدامين في لينتيك لي نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون و كومونيكاسيون،
il suffit de voir un peu la France اللي كتجي كتغوكروتي ماسيفمون لي انجينيور وتدي لنا كلشي. كاين tourisme، كاين تكستيل، كاين لوطوموبيل، كاين لوفشورين، وخلاص كاينين دي زورغانيزم بحال لو سي بي، بحال لو ان او ديال الضوء والماء والكهرباء، لو سي بي المكتب الشريف، غونو، اكسال اي دايو. هادو من القطاعات كي غوكروت زعما ماسيفمون في المغرب. اخر غوكريتمون ماسيف كان مع كل عاوتاني ما نخلطوش القطاعات، كاين سيكتور بريفي، كاين سيكتور بوبليك، كاين سيمي بوبليك، تنظركم كلكم عارفين هذه القضيه. دونك مؤخرا واحد الحمله توظيف واسعه كانت عند لوينو. عندك لو سي بي لوينو الناس ديالهم وصلوا ان سيغتان اج، دونك ان ديبار ماسيف بور لا روتريت، سو كي في كيبقاو عندهم دي بوست فاكون. وقبل ما يمشيو دوك الناس كي هما ils vont recruter des personnes باش كيدوزوا لهم تيديروا ترانسفير دي زاكي. هادوك الناس اللي دوزوا 30 عام و 25 عام داك لو سيرفيس ils vont transférer leur expérience et leurs acquis justement aux nouvelles recrues. L'informatique effectivement à Mehdi Khalili. شنو هي زر المشاركه بدعاء؟ راني ما فاهماش بحالكم بنتي، انا غير على قدي واحد الاستاذه شيبانيه. زر المشاركه واضغاط داكشي ما نعرفوش، لكن شي حاجه اللي ممكن نديروها في بلاصتي مرحبا. alors l'artisanal non c'est pas un secteur qui recrute vraiment mais ça reste quand même trop limité. On assiste au grand événement. Ah, justement, très bien, Ismaël, فكرتيني. Là aussi, justement, j'étais dans les techniques de recherche d'emploi. ملي كنمشيو les forums, les salons de recrutement, justement, on va avec un CV وكنحطوه تماكين وكنتسناو ان هاد الناس يعيطوا لينا. Donc voilà, هادوما les secteurs qui recrutent. Donc si vous aurez à chercher un emploi, à canaliser vos efforts, faites un focus sur les secteurs qui recrutent. Une petite recherche sur internet les secteurs qui recrutent غادي تبان لكم شنو كاين، كتمشي عاوتاني تيبوستول. ميرسي بوكو مريم، الله يخطيك. alors pour l'OCP là ماشي دائما. c'est un groupe qui recrute d'une manière massive parce qu'on خدامه في جديده وكنشوف لو طو ديال لانسيرسيون ديال الدراري سيرتو ديال لو اف بي بي تي ديال التكوين المهني. alors Vanille Noire pour le UNO je ما نعرفش comment ça s'est passé mais quand même كان un recrutement massif غير هذه واحد 3 à 4 semaines. كان واحد لو ريكروتمون اللي هو رهيب في المغرب دونك voilà. alors نجات بوعنان اللي كانوا الناس دروا ستاج وما كيديروهش، ماشي ضروري يكون عندك ستاج في لو باركور سكولير ديالك. يمكن لي انا سالت القرايه ديالي في 31 في شهر 7 دايره الدروه، غنهز السيفي ديالي غنمشي لشي كابيني ديال المحاماه ولا هذا وكنمشي وكندير ان ستاج، كنقرا ما درت والو، كنمشي نقرا ان بو اون في القضايا كيفاش دازو كيفاش كيدوزو المرافعات، كنمشي للمحكمه نحط انا دوموند دو ستاج، انا نقرا ان بو في لي زارشيف. ما تقولوش ليا ما كاينش ستاج ولا ما كاينش، راه تو ديبون دو فو، راه كلشي منا ومنكم. دونك لا ما درتي والو راه انت اللي ما درتي والو، ماشي حيت لا فورماسيون ما كتعطيكش واحد الفرصه باش يكون عندك ستاج ولا باش تكون عندك خدمه. بيان غادي نجاوبك بوغ لي لوريا ديال une première opportunité. سوبر مزيان طرحتي هذه القضيه. alors qu'est-ce qui se passe غالبا فين كتمشي تقلب على خدمه تيطلبوا لك واحد الاكسبيريونس ديال عامين مثلا ياك، ملي كتشوف انت عامين ولا انت كتشوفي انت عامين كتبلوكاي كتوقفي كتقولي انا ما عنديش منها حتى 6 شهور. راه ملي كنقولوا عامين راه ماشي عامين فيرم، راه نقدر ندوز 3 موا حنا ندير ان كونطرا هنايا جو سي با موا سيرتو فهادشي تاع لوفشورين دابا لي سونتر دابيل ايتترا، ندير 6 موا ونزيد هنا 4 شهور ونزيد هنا لهي شويه وهي غادا حتى كنجمع داك الكومول. لان لا ماجوريتي ملي كتاخذوا الدبلوم ديالكم كتكون عندكم 22 23 عام نسبه،
دونك ا 22 ans 23 ans ما فيها باس زدت واحد العام ديال ليكسبيريونس كنمشي هنا كنختار ان سيكتور انديبوندامون دي سالير شحال ما عطاوني هو هذاك لان لوبجيكتيف سي كوا فوتر اوبجيكتيف اولا ديما كنسول راسي شنو هو الهدف ديالي سي كوا مون اوبجيكتيف اسكو مون اوبجيكتيف هو نلقى خدمه اوكي انا لقيت خدمه ولكن دابا باش نلقى خدمه احسن راه جو دوا باسي بار دي زيتاب ليتاب الاولى هي كنخدم دي بيتي بولو دي كونطرا دو 6 موا دو هذا باقي صغير باقا صغيره ندبر على راسي هو ليديال هو انني نقلب على خدمه نلقى خدمه من الديبار ولكن كاينين دي كونطرات اللي هما هنا ما يمكنش نكروهم دونك كيس كيل فو فير با تو سامبلومون غادي ندير ستاج هنا بليتو غادي ندير ان بتي كونطرا هنا ان بتي كونطرا هنا وفي الاخر ملي كنجمع انا كنلقى عندي واحد الخبره ديال واحد فاسيلمون عام ولا عام ونص حتى العامين فوالا دونك اون كيميل دو ليكسبيريونس حاجه اخرى بعثوني دابا على الموضوع ميرسي مدام مرحبا رضا ما كاين حتى مشكله ولدي مرحبا دونك جو ديزي انا درت هاد الخدمه الاولانيه وجدت لي بيلون بيرسونيل ديالي وجدت مون دوسي دو كانديداتور درت ما ريشيرش بار سيكتور عرفت لو ميتي اللي كنقلب عليه عرفت les compétences les capacités que je dois avoir pour justement mener à bien هاد la mission ديالي j'ai postulé في une entreprise قلبت عليها في انترنت في كذا المهم لقيت quand même هذا عيطوا لي الان entretien donc j'arrive maintenant la phase entretien. Alors, l'entretien, كلشي تخلعوا كلمة entretien. كلشي, mais vraiment, كلشي كتخلعوا كلمة entretien. Mais pour le démystifier le mot entretien, c'est finalement une entrevue entre 2 personnes ou 5 personnes ou 3 personnes. Moi, face à un jury, مرة على حساب la taille de l'entreprise, على حساب quand même من secteur, entreprise familiale, grande entreprise, grande boîte ولا. المهم ça dépend. كاينه انا مقابل معايا واحد مقابلين معايا 3 او مقابلين معايا 5 على حسب الاهميه ديال لو بوست وعلى حسب الاهميه ديال الشركه اللي انا غادي ليها. Donc si je me dis dans ma tête qu'après tout ce n'est qu'un entretien, déjà راني برمجت راسي بلي راه شي حاجه اللي عاديه لان لونتروتيان ماشي اول مره دوزتو في الكونكور باش ننجح ودوزتو في ستاج باش ندوز ستاج ودوزت لونتروتيان يمكن شي مره ولا جوج ولا 3 mais s'il y a quelque chose quand même j'insiste sur ça اللي نعيطكم لي زونتروتيان سيرو indépendamment des résultats باش حتى ديك كلمه انتروتيان في دماغي كتسهل وكترطاب ما كيبقاش فيها اشكال علاش لونتروتيان اللي كيقتلكم فيه هو لو تراك دو 1 اللي كيزيد يكمل هي هذيك لا فلويديتي في الكلام الهضره ديالي كيفاش كنهضر كيفاش كنجلس كيفاش كنتصنت اتسيتيرا دونك غادي نرجعوا لهذا الشيء كامل دونك ديجا بغيت نقول لكم هذيك كلمه انتروتيان ما خصهاش تخلعكم لان ابري تو راها مقابله مع واحد الغوكريتور انا كنبيع ان بروفيل هو كيبيع ان سيرفيس دونك نو سوم دون اون ترانزاكسيون ملي كنجيو نبيعوا ان برودوي في اي محل مشيتي عاوتاني نقولوا راه كتشبهنا لان برودوي لان البروفيل ديالك ماشي انت البروفيل ديالك سي ان برودوي اي الفو لو فوندر بور لو فوندر عنده واحد مجموعه الاشياء اللي خصها دار اللي هي غنهضروا عليها دابا راه يزاد غير شويه في الناس اللي كيشوفوا دونك عندنا 700 واحد يزاد غير شويه لان هذا لو بلوز امبورطون لو فولي لو بلوز امبورطون في هذا اسمو عليه في هذا لونترفيو ont mentionné que les CPSO dans cette activité ont traduit par des négociations. Alors, ce qu'il faut retenir, c'est qu'un entretien, c'est un processus, واحد المسار عنده بداية وعنده الوسط وعنده la fin. كاينه l'étape avant l'entretien. عقلت قبيله على البيلون بيرسونيل اللي هضرنا عليه وقلت لكم راه بحال شي ساك اللي خصك تحط فيه كاع المعلومات وكذا وخصك تجبدو وخصك دير دابا هو المومون باش نجبد دونك هذاك لونتروتيان كيتوجد بحال اي حاجه دونك quand vous vous préparez pour un entretien et que vous faites des simulations chez vous donc automatiquement
حتى لو سيرفو ديجا عاش المرحله ديال لونتروتيان. دونك تهيئ الا بغيتو تقولوا لونتروتيان. خلعوا كيكونوا غالبا عندهم مشكل فرنسي، للاسف هو المشكل اللي كان عندي. افيكتيفمون سي فري كو المشكل ديال اللغه كيطرح واحد الاشكال كبير في لي زونتروتيان، مي كاينين دي بوست اللي ما كيحتاجوش اللغه فرنسيه، اللي كيحتاجوا غير لا كومبيتونس تكنيك. دونك الا كنت انا سلاله ومولاتي ولا سيدي مولاي وعندي القدره ودوزت دي ستاج وجي كيميني دي بتي بولو، دونك عندي دو ليكسبيريونس وتطيق في راسي، كنمشي لونتروتيان وانا ما مخلوع حتى من شي حاجه. Alors, maintenant, la phase avant l'entretien, qui est une phase de préparation de l'entretien. Qu'est-ce que je fais pendant cette phase, à votre avis? غالبا اش كندير بعدا؟ quel est le poste à pourvoir? le poste اللي انا غادي ندير ليه l'entretien شنو هو؟ عنده سميه ياك؟ عنده سميه، ولكن دون ما تيت سي فاغ، ما عرفتش دو كوا ساجيتيل. حيت غيجي واحد لا كيسيون في l'entretien غتقول لك كاسكو vous allez m'apporter. اش غتعطيني انت؟ انا غنجيبك وغنخلصك وغندير لك انت اش غادي تزيدني ولا اش غادي تعطيني؟ وديك تزيدني ولا تعطيني خلاكتي قدمتيها في داركم ما عرفاش ولا نمشي لونتروتيان. جو ولدي فرانشمون علاش؟ لانك ديجا ما عرفتي علاش جاي، وهاد الناس راه باغيين يعطيو فلوس، باغيين يخدموا، دونك لا غيعطي فلوس يعطيها شي واحد اللي واجد اوبيراسيونيل غيدخلوا ليه ويصبح غدا خدام. لا ليميت لا كان il manque des choses des petites choses كيديروا سكون ابل فورماسيون ادابتاسيون au poste. Ça peut durer 5 jours, 3 jours à une semaine maximum. لأن خصهم خدامين بالرونطابيليتي، نتا اش غادي تعطيه؟ دونك خصو يجيبك ناضي. دونك جو مو بوز لا كيسيون شنو هو لو بوست ا بوربوار؟ نحط سميتو هذاك لو بوست انا ما عارف عليه والو، مي عارف بلي راسي محمد ولد خالتي ولا سميره جارتنا ولا جو نسي با كي راه ديجا خدام في لو ميم بوست. كنمشي عندو كنسولو خويا اش كديروا في هذا لو بوست؟ ما لقيتش سي محمد طارق نزا، كنمشي للانترنت جوجل فيه كل شيء. بوست انتل كتبوا طاش شنو كيدار فيه؟ كيدار فيه وكيدار فيه وكيدار فيه وكيدار فيه وكيدار فيه. شنو هما القدرات اللي خاصيني؟ 1 et 2 et 3 et 4. شنو هما لي كاباسيتي اللي خاصيني؟ 1 et 2 et 3 et 4. شنو هما شنو هي الشخصيه اللي كتجي في هذا لو بوست؟ سادير شنو طالبين؟ واش طالبين ليسبري ديكيب، طالبين كاباسيتي دو كومونيكاسيون، طالبين كاباسيتي ديكوت، طالبين مني اسبري دينيسياتيف؟ شنو هما اللي طالبين في لو سافوار اتر؟ دونك ها هو لو بوست، ها هو شنو خاصو. جو مي بوز لا كيسيون اسكو جو كوريسبون او بوست لو بروفيل ريشيرشي. Si ma réponse est positive, ok, je postule. Si ma réponse est positive, c'est pas 60%, ما كاين حتى مشكل نمشي لو بوست. سي لو بوست بيني وبينه غير الخير والاحسان كنخلي داك لو بوست، باش ماشي كنمشي ندوز وما كيقبلونيش وكنجيب العقده ديال وار دوز داك لونتروتيان وما قليت ما درت وفي الاخر ما شدونيش. ما شدوكش حيت لو بوست لو بوست ا بورفوار ne correspond pas à ton profil tout simplement. Tout simplement et tout bêtement. Donc, déjà, je me pose la question. Est-ce que le poste à pourvoir correspond à ce que je suis réellement? Quand on regarde toujours la trilogie, savoir, savoir-faire et savoir-être. On va reconnaître les responsables, les missions, etc. Très bien. Voilà, c'est qu'on a les responsabilités, les missions, les tâches, ou kada. Bien. Donc, on a un profil qui correspond à. D'accord. Je ne sais pas dire. هذيك الشركه اللي معيطه ليا كنحط سميتها في جوجل ولا كنسول عليها فين جات، quelle est la taille de l'entreprise, est-ce que c'est une petite entreprise, moyenne entreprise, petite industrie, est-ce que c'est une entreprise multinationale, est-ce que c'est un organisme public, semi-public, c'est quoi comme structure de 1. Deuxième chose, quel est son secteur d'activité. بحال كنجبد ندير لها واحد لا كارت ديدونتيتي دي زيدونتيفيون بور لونتربريز. كيل اي جو دي هيا بلاتي سمحوا لي كيدخلوا لي دي شوز. Le secteur d'activité, est-ce que c'est de l'agroalimentaire, est-ce que c'est du textile, est-ce que c'est de la logistique, est-ce que c'est le BTP ou la chose mytho, est-ce que c'est la grande distribution, est-ce que. Donc, on a l'identifiant ديالها. Troisième chose, la date de création. علاش ما نقولكمش مهم ولكن سي امبورطون كون ميم دلا كونيتر. علاش؟ لان في لا ليتر دو موتيفاسيون ملي غادي تقول لهم راني اختاريت الشركه ديالكم
وانت عارف راه نديرها في 1920 غادي تخرج لا كارت ديال لونسيانتي ديال سون بوزيسيونمون في ليكونومي ناسيونال اي لي ليدر سور لو مارشي اي لي سوسي سور لو مارشي. دونك كان بحال قلتي كنبقى نمجد ان بو في ديك لونتربريز. دونك داكشي علاش اختاريتها. سي بور توتالور هضرت لكم على على سميتو عليه على لو فيت انكم بلان شوز كو فو ديفي ميتريزي. شكرا بزاف ايناس غريب. سي فري كو من خلال داكشي اللي كنقرا الحمد لله جو فوا كو لو لايف عطي ان بو دي رايونمون بيان. الوغ فاطمه الزهراء الرويكي انا غنجاوبك دابا كومون سو فوندر بوندون ان اونتروتيان. دونك عرفت واحد المجموعه ديال لي زانفورماسيون سور لونتربريز. علاش on va me poser la question في l'entretien اش كتعرف على هاد لونتربريز؟ راه ما يمكنش نقول لها راه انا ما درت والو ومشيت لونتروتيان. كاسكو فو كونيسي سور نوتر فوالا اش كتعرف على لونتربريز ديالنا؟ كنعرفها راه ليدر سور لو مارشي وتبارك الله vous êtes des anciens sur le marché. Non, l'entreprise elle vient d'être créée il y a 1 an ou 2 ans. هالكذبه الاولى بدات كتبان عليك. حاجه اخرى tout à l'heure en parlant de كذوب, il ne faut jamais mentir sur un CV et non plus pendant un entretien parce que tout se vérifie. Donc ما تحسبوش راسنا راه حنا plus malin que le recruteur ولا الناس اللي كيدوزو لنا l'entretien. Donc هنا درت un peu j'ai cherché des informations sur l'entreprise, la taille, date de création, les fournisseurs, les clients, les produits. Est-ce que c'est une succursale ou là il y a entreprise mère? عندها un rayonnement à l'international. Est-ce que donc je me pose un certain nombre de questions على هاد l'entreprise وكنمشي كنقلب على les informations. Vous n'êtes pas censé tout savoir sur l'entreprise mais au moins نطلب من السيد ولا السيده اللي تكون معايا في l'entretien اشنو كتعرف على هاد l'entreprise. je dois être en mesure de répondre à cette question. Absolument répondre à cette question. Sinon راه بحال حكرتي ديك لونتربريز ولا ما عطيتيهاش قيمه ولا ما عطيتيش اهميه. دو سو فاصون سي كوم سا كو سو سرا بيرسو. لو ان هذا الشيء كنظن لكم باقي ما وصلش لونتروتيان. هادشي راه قبل لونتروتيان. دوزيام شوز هذا جو مي سوي رونسيني سور لونتربريز. كيخصني ندي معايا اون كوبي من لو سي في ديالي من لا دوموند دومبلوا لا دوموند دو ستاج وكلشي ان دوسيي كنحطو معايا. جي لو ميم دوسيي كل الناس اللي قبالتي باش ملي يقول لي في لا دات دو درتي كذا كذا وانا حطيت لهم نقيله السي في ديالي هذه واحد 6 شهور ما كنبقاش نتفكر شنو حاط في السي في ديالي ولا شنو كتب في لا ليتر دوموند دومبلوا ولا دوموند ديال لا ليتر دو موتيفاسيون. كتكون عندي لا ميم كوبي كل الناس اللي قدامي. حاجه اخرى كنديرها قبل ما نمشي لونتروتيان كندير ce qu'on appelle des simulations. Il suffit de taper les questions qu'on pose pendant un entretien في Google. يعطيكم une centaine de questions. كاينين des questions par rapport à votre formation, des questions par rapport à votre expérience professionnelle. ملي كنتكلم على l'expérience professionnelle راني كنتكلم على les stages, على لي بيتيت جوب اللي كديروا. ما تحقروش ديك الخدمه اللي كديروا ديال 3 شهور ولا ديال 4 شهور ولا درت خدمه ديال كوميرسيال وتقولوا لا راه سي با امبورطون. سي تري تري امبورطون. دونك فوالا كن سمحوني. je bug. Je vais me reprendre quand même. Alors je disais جمعت المعلومات على l'entreprise. D'abord je vais faire ce qu'on appelle des simulations. Ça veut dire quoi? عندنا plusieurs types d'entretien. Quel entretien directif? عندي واحد المجموعه ديال الاسئله moi en tant que consultant là en tant que responsable RH je vais poser ces questions وما غاديش نخرج عليهم. Donc vous êtes ce qu'on appelle dans un entretien directif موجه question réponse. هو كيسولني وانا كنجاوب. كاينين des entretiens semi directifs. Ça veut dire quoi? Ça veut dire سيد ولا السيده راه عندها واحد المجموعه ديال الاسئله ولكن يسبو هو انا كنجاوب عاودت لهم على واحد التجربه دوزتها في لونتربريز انتل. قالوا لي ماذا بينا تكلمنا على هذه التجربه وزيد تورينا ان بو كيسكو فوزافي في دو مانيير كونكريت. دونك هنا رجعت في لو سيمي ديريكتيف. كاين سكون ابل لي زونتروتيان اوفير. Ça veut dire quoi? تيدير لك في مكانته
انت وفلان وي انت يا فلانه وي عندك 10 دقائق pour vous présenter. Et ça bloque le live, c'est vrai. Alors عافاكم si ça bloque ولا كيمشي الصوت كتبوها لي. ça bloque. جاوبوني بأن ايه ولا بأن لا عافاكم. Ah, les emojis, c'est vrai. Alors, حسن فرجي كتسول على كورونا. خويا انا لست من اهل العلم باش نجاوبك على هذا الفيروس. كاينين الناس اللي هذا هو اختصاصهم. انا تخصصي عنده علاقه بالتنميه الذاتيه وعنده علاقه بتكوين الطلبه في مجال اللي هو هندسه التكوين وتدبير القدرات وكذلك لا كومونيكاسيون انتربرونيريال. دونك في كورونا عنده ناس وكاين اللي يجاوبك عليه. تري بيان. دونك ما كاينش مشكل ياك جافونس. الوغ دونك قلنا كاين entretien ديريكتيف موجه، entretien سيمي ديريكتيف اسئله ومن خلال الاجوبه كيبقاو يطرحوا لنا اسئله اخرى. كاين l'entretien ouvert on vous pose la question présentez-vous donc يخليك كتقلب في جنابك qu'est-ce que tu vas dire. Et donc, qu'est-ce qu'on fait dans ce cas-là? On fait ce qu'on appelle des simulations avant d'aller à l'entretien. Des simulations, أنا جالسة في داري، أنا جالس في دارنا، في بيتي. كاين واحد الأسئلة اللي قلت لكم غادي تلقاوها في انترنت اللي هي واحد إن سونتين، عندها علاقة بالتكوين ديالكم، عندها علاقة بالتجارب ديالكم، عندها علاقة ب لي كاليتي بيرسونيل، عندها علاقة بلي ستاج. وكاينة نقطة مهمة اللي كتنساوها يا الدراري ويا البنات اللي هي votre ouverture sur votre environnement socio-culturel. Personnellement, quand on fait appel à mes compétences la sélection ديال les dossiers مثلا وتيكون عندي مجموعة من الطلبة اللي عندهم تقريبا نفس المؤهل وتيكونوا عندي difficile de les départager. اش كيبقى لنا فاش نشوفوا لا انا ولا الناس اللي تيكونوا معنا كنشوفوا لا بارتي اوفرتور سور لونفيرونمون سوسيو ايكونوميك. واش هاد الولد ولا هاد البنت كدير شي عمل جمعوي، واش منفتح على المحيط ديالو، واش كيدير شي اكتيفيتي ارتستيك، واش ما غنهضرش على العمل السياسي لان كوميم تيقول لك ديروا السياسه ما تهضروش فيهم في لي زونتروتيان. مي اون جينيرال خص هاد الولد ولا هاد البنت ولا هاد الطالب من غير القرايه يكون عنده ايوب. الوغ ايوب بكري الا كانوا القلوب غير مشايرين راه يمكن حيت الحمد لله لو لايف ماشي. مي الا كان تيبلوكي لو لايف قول لهم انت ينقصوا منهم انا ما نقدرش نقولها اليوم. Alors, je fais ce qu'on appelle des simulations. Alors, donc les simulations, je les fais chez moi. كناخذ ماشي غير تطرحوا عليكم 100 سؤال، مي كاينين ce qu'on appelle des questions clés, des questions phares. Quand on me demande, quand on va me demander de me présenter, je suis qui? Bien sûr, là, je suis qui? Je suis un tel, j'ai tel âge, lauréat de telle école, quoi d'autre? lauréat de telle école, de stage ديالي في كذا وكذا وكذا وكذا. ما ها شنو كندير، ها شنو كندير، ها شنو كندير. Ça c'est ouvert. راه يمكن لي هاد présentez-vous نديرها في 10 دقائق، يمكن لي نديرها في 20 دقيقة، ممكن نديرها في ساعة كاملة. دونك على حسب هادوك الناس واش كيتسناو مني. الوغ لي سوفت سكيلز هادي واحد المساله مهمه اللي الدراري كتخونهم لي جوستومون افيكتيفمون. فرانشمون انا شخصيا كيضرني قلبي سيرتو في لي كونكور وكذا، لان كتلقى الولد تبارك الله ما شحال عنده في الفيزيك، ما شحال عنده في الماط، ما شحال عنده في هذا، ملي كيجي بوغ سو بريزونتي حشمان وطلع مع الحموره وما كيقدرش يهضر وهذا. ما سانفي با دير كي ني با كومبيتون، مي سي كو لا كومبيتونس كومونيكاسيونيل، الكفاءه ديال التواصل ديالها شويه ناقصه. دونك سي بور سا كو جوستومون سا لوي في ديفو. دونك كندير اون سيميلاسيون.
راه يمكن لي ندير ان سيميلاسيون ديال 10 دقائق كيف يمكن لي ندير ان سيميلاسيون ديال 20 دقيقه كيف يمكن لي ندير ان سيميلاسيون ديال 45 دقيقه. سي كوا لا ديفيرونس؟ سيكو في دارنا انا وجد درت دي زونطرينمون. بالنسبه لكم نتوما كطلبه غالبا كنتو غتكونوا درتو سكون ابل لي زيكسبوزي، كلكم درتو دي زيكسبوزي. من ليكسبوزي تيقول لك عندك 10 دقائق ولا 5 دقائق وخاصك دير في 10 دقائق، سي لا ميم شوز. دونك كونط اون فا مي دوموندي دو مي بريزونتي، دونك كاينه ديك لا بارتي ايدونتيفيكاسيون، شكون انا واش كندير منين جاي واش من مؤهل عندي. كتبقى لي لا بارتي اكسبيريونس، كان عندي الوقت قليل كناخذ غير الاكسبيريونس الاخرانيه ديال 5 اني ولا ديال 3 اني، سا ديبون واش عندي ليسونس ولا في انا في ان ايكول ديال باك بلس 5. دونك كنجي هذيك كندير ان فوكس على ستاج ديالي كيفاش داز، لا تيماتيك اللي خدمت عليها، لو تيران اللي درت غادي نسجلوها سميتك، غادي نسجلو لا تيماتيك اللي خدمت عليها. Et ماشي هادشي diagnostic اللي درت في l'entreprise. Qu'est-ce que j'ai apporté à cette entreprise en matière de solution. انا لي ستاج خاصهم، وهذه كنقولها ونعاود نقولها، سي كو لي ستاج خاص تكون une partie théorique et une partie pratique. الطلبه الطالبات ديروا des stages d'implication. Faites des enquêtes, faites des diagnostics, faites je sais pas moi, mettez en œuvre une procédure. ديروا شي حاجه اللي تبين بانكم وصلتوا لمرحله اللي كتقدروا ديروا des choses. Vous pouvez apporter des choses à l'entreprise. Vous êtes déjà opérationnel, vous êtes déjà productif. ما ديروش دي ستاج اللي ما غيديكمش بعاد، ستاج اللي جوست باش نفاليدي واحد الماده. نو، غندير دي ستاج اللي ملي غنجي لونتروتيان ويقولوا لي بريزونتيفو، نقول بوندون سو ستاج فوالا جي لوكازيون دو ترافايي سور تيل تيماتيك اللي خلاتني انني نخدم اوسي بيان سور لو تيران كو سور لاسمو عليه j'ai fait une partie théorique et une partie pratique. Où j'ai pu diagnostiquer, j'insiste sur le mot. Il faut montrer que vous avez fait des choses, que vous êtes dans l'action déjà. ماشي حد غيجي يبدا معاك من الاول من واحد وهي طالعه للفوق. اهلا لميا سافا، je te trouve partout. ياك je suis toujours la même. alors جمال انا غنجاوبك. دونك هنا قدمت راسي كيخصني نهضر على التجربه الاخرى ديالي، حيت هي لا توت ديرنيير. لان ملي كنكونوا في التجربه اللي منها الدبلوم، فوالا ملي كنكونوا في واحد التجربه اللي منها الدبلوم، je dois mettre en valeur dès que l'expérience. Qu'est-ce que j'ai fait, qu'est-ce que j'ai appris, et en plus qu'est-ce que j'ai apporté. لانني في un cursus professionnel. Et donc, je dois être en mesure d'apporter des solutions et d'apporter des choses justement à l'entreprise qui va me retenir. Donc, راني مازال ما دخلت، انا يلاه كنوجد l'entretien ديالي. Donc, je fais des simulations وكان كرونوميتري 10 دقائق 20 دقيقة 45 دقيقة. Ça ne veut pas dire que غيهضرك 10 دقائق، ça ne veut pas dire que يهضر معاك 20 دقيقة، ça ne veut pas dire que يهضر معاك 45 دقيقة. Mais أنا en tant qu'étudiant راني درت خدمتي ومشيت درت هاد ليفور. ديك الساعه ملي غنجي لونتروتيان جو مادابت، راه اللي يطلبوا مني غادي نديرو، باسكو انا في une démarche ديال vendre un profil هو l'acheteur. donc je réponds à des questions اللي qui me mettent en valeur. سالينا la simulation كنديرو ce qu'on appelle la visualisation. et là c'est pas la consultante ni la prof qui vous parle, mais c'est la coach. C'est quoi la visualisation? La visualisation, هو كنشوف راسي déjà في l'entretien. كناخد une bonne inspiration, j'expire, quand stabiliser un peu la respiration ديالي. Sur les journées Québec à Casa. حسين إدباكا تدخل عندي en message privé باش نهضروا في هادشي parce que là c'est pas الموضوع ديالنا. Donc, شنو هي la visualisation? La visualisation est tout simplement ce que je fais vivre à mon cerveau la situation d'entretien باش غدا ملي نكون في l'entretien pour lui c'est du déjà vu. لا بغيتي تقول بحال كنضحك على السيرفو ديالي بانه عاش التجربه. دونك ملي كنمشي انا
l'entretien كنمشيو en toute sécurité. حتى هو فاش كيتحط في la situation ديال l'entretien بالنسبه له il a déjà vécu ça. D'accord? Donc la visualisation, donc déjà كنشوف راسي في l'entretien انا داخل شكون معايا شكون هاد الناس النوع الاسئله اللي كيطرحوا ليا انا كيفاش كنجاوب etc etc. يا كلام يا لو كور ديالي بعدا نفعكم في شي حاجه سي ديجا الحمد لله الحمد لله دونك هذا من فضل ربي ça me fait plaisir ça me fait plaisir. Donc quand dire la visualisation, je vis le moment de l'entretien avec les questions qui se posent, comment je vais répondre, اش كنسمع اشنو لابس فين جالس شكون قبالتي etc etc. حاجه اخرى اللي نبغي ننبهها لكم سي كو في لونتروتيان ما غيطرحوش عليكم غير اسئله اللي هي موجوده في سميتو عليه اي سي بو كون فو بوز دي كيسيون بيرسونيل دي كيسيون بور فو ديستابيليزي مي سا نفو با دير كو لا بيرسون اللي قبالتك راها ما باغاكش ولا راه ما حاملكش نو او كونترير سي كيلكان كي فو كوني با. Vous êtes là dans un entretien, il ne vous connaît pas, il vous pose des questions pour vous provoquer. Je chauffe un peu, merci beaucoup Rabab, je chauffe un peu votre réaction, comment vous réagissez au stress, comment vous réagissez à des situations qui n'étaient pas prévues ou imprévues. Donc il vous teste pour voir un peu, surtout quand je pose, là, qu'on a fait contact avec les gens. Donc on va tester un peu votre patience, on va tester un peu votre comment dire تقبل ديالك للامور. Donc il se peut qu'on va vous poser des questions indépendamment à la nature des questions كيف ما بغاو يكونوا. Dis-toi dans la tête que هاد الناس ils te connaissent pas, c'est pas une affaire personnelle بينك وبينهم, ils te posent la question pour tester votre patience. Donc c'est pour ça qu'on vous dit هادشي. واخا كامل غادي نسجلو غادي نخليه في لاباج ديالي فو غوتوني مون نو انا غنحطها في لاباج ديالي وديك الساعه اللي بغى يدخل مرحبا يا با كيتا مشكل مرحبا ايوب الخطاط مرحبا ولدي مرحبا. دونك درنا لا فيزواليزاسيون حطينا في راسنا راه ممكن يطرحوا لنا شي اسئله اللي يقدروا يزعزعونا. دونك سي با ان افير بيرسونيل سي جوست ان جو اللي هو كيكون في لونتروتيان. داكوغ سالينا هادشي كامل غدا عندي لونتروتيان نيس با. الوغ في ان لونتروتيان عندك الحق سي جمال ان لونتروتيان عمرني ما كنمشي اون افونس عمرني ما كنمشي اون روتار كنمشي في لور. علاش ملي كنمشي قبل الوقت سيرتو الا كان ان لونتروتيان كوليكتيف وكاينين ناس اخرين بعدا جو ستريس جو بوز دي كيسيون فيما يخرج شي كونديدا قدامي كنسولو شنو قالوا لك وكيفاش جاوبتي. دونك انا ديجا حطيت في راسي اون سيتوياسيون دو ستريس. كنمشيو انا فيا الخلعه لونغواز وهذا جاي صفر وهذاك خارج ناري هذاك خرج مخنزر ناري هذاك ما كيفاش خرج. دونك جو كومونس ا فير دي سيناريو دون ما تيت سا مو ديستابيليز ما كنبقاش كونسونطري حتى ديك الخدمه اللي هضرنا عليها قبيله ديال لا بريباراسيون ما كتبقاش. شكرا سي انا قبل ما ننسى باسكو لا شفت دي بسودو المختل عقليا وما عرفتش داكشي ورده ايتترا. الوغ الله يخليكم الطلبه الله يخليكم هذا نداء كنوجهو لكم. راه ما يمكنش دفعوا ان دوموند دومبلوا بان ادريس ميل اللي فيها شي اسماء بحال هذا الشكل. خصكم ان ادريس بروفيسيونيل اللي فيها لو نو اي لو برينون ديالكم. وهنا الطلبه ديالي اللي كيعرفوني غادي نقول توجور لو ميم لا ميم رومارك ديك adresse email فيها نيكيتا و لو بوغوس etc. c'est à éviter الله يرضي عليكم. حطوا des adresses qui se respectent avec un site qui se respecte. Votre nom votre prénom avec un site qui se respecte باش تكونوا professionnels. راه ça m'arrive de تلقاش des CV avec des pseudos franchement حرام وعيب. يكون عندي دبلوم عالي ديال باك بلس 5 ولا باك بلس 3 ولا ميم بلس وانا باقي كنستعمل واحد لادريس اللي كنت كنستعملها من يلاه تعلمت شنو هو الشاط وشنو هو هذا. الوغ ديروا دي ادريس بروفيسيونيل باش تكونوا على هوتور. دونك جو ديزي كنمشي بونكتويال بيل ا لور ما كنمشيش قبل بور نو با ستريسي ما كنمشيش معطل باسكو باش ما نتسماش عاوتاني ما احترمتهمش وما احترمتش راسي وديجا من البروميير اونتروتيان جايهم اون روتار. دونك ايفيتي سا s'il vous plaît
سوي ا لور. الا في مدينه اخرى نبات فيها، ما نمشيش انايا مع 3 الصباح قابض الطخا ولا المركوب وغادي ومسخسق ووجهي صفر وحالتي حاله وما شنو جاري فيا ونمشي لونتروتيان. vous allez rater votre entretien. je parle par expérience parce que كنا في لي زونتروتيان ديال لي كونكور لوغال وداكشي. je sais de quoi je parle. حاجه اخرى، الا هذيك البلاصه بعيده وما فيهاش ترونسبور، راه ما بقاش ديك القضيه مشى عليا التران ومشى عليا الطاكسي وما لقيتش المركوب. راه ماشي داكشي اللي جرى، راك انت اللي ما كنتيش الير، ما درتيش قدامك احتمال سكون ابل لا جيستيون دي امبريفو. خرجتي الصباح ولقيتي فوالا يونس لي بسودو، خرجتي الصباح ولقيتي الطوبيسات دايرين اضراب، فاش غتمشي؟ عندي فلوس الطوبيس ما عنديش فلوس الطاكسي. دونك il faut prévoir ce genre de situation باش ما تحطوش في شي مواقف اللي ماشي هي هذيك. فوالا. vous êtes terrible. Alors, pendant l'entretien, donc, je me suis pointée, à l'heure, quand je l'entretien, je parle d'une expérience personnelle, كاين اللي راه كيجيو يدفع الباب، كاين اللي كيدخل بواحد الطريقه اتسيتيرا. ما يمكن راه في ديورنا وما كندخلوش للان شومبر لما دقيناش في الباب حتى قلنا لوطخ دخل. دونك ملي كنكونوا مشينا لونتروتيان كنبرون لو طون دو نطقوا في الباب وحتى كندخلوا كنتمشاو بواحد الطريقه وحنا تايقين في راسنا، وكندخلوا ما كنجلسش الا ما قالوش ليا جلس، شي غير كنجيو كنحط. دونك كنجلس حتى كيعطيوني هما لا بيرميسيون، ما كنمدش يدي نسلم هما ما سلموش عليا. كندخل ورقاتي في يدي ولا كارت ديالي في يدي، سا ديبونش من النوع ديال لونتروتيان عندكم، وكنتسنى السينيال من عندهم يجي عاد كندير شنو خاص يدار. وهنا واحد الملاحظه للبنيتات، انا البنات تبارك الله كيمشيو بسيكاننا وداك الشيء عامر وما شنو فيه، وكنجيو ما كاين غير حط صاكك فوق الطبله، وهذا سون دي شوز ا ايفيتي. الا عندي شي صويك كنحطو فوق راس الكرسي ولا كنحطو عند رجلي. الوغ كمال كنهضروا على تقنيات البحث عن العمل. دونك دزنا واحد المجموعه د المراحل، دابا وصلنا للمرحله ديال لونتروتيان. دونك غير باش تكمل معنا انت، الا بغيتي تشوف شنو داز قبل خصك تعاود تشوف اللايف. دابا انا في لونتروتيان ما يمكنليش نغوكولي، انني ديجا فت واقيلا الساعه مع الناس. شحال دابا؟ راه فت الساعه، ما عليناش اونكور واحد 10 ولا 5 دقائق. الوغ كندخل جو مانستال، جاتون كون مانفيت ا مانستالي، ماشي غير كنجيو كنتلاح كيف قلت لكم. وكندي معايا توجور ان كوبي، ولا جلست ما عارفاش كيفاش نوريكم. كنجلس افيك لو دو دغوا، ما كنجلسش وانا محني، ما كنجلسش بشي بوزيسيون ورجليا فيرمي فيغ لانتيريور، كنجلس هكذا قاعده. ما عرفتش كيفاش ندير لكم باسكو كوميم ان بوستور اللي تكون كوميم مقاده. وقبل من هادشي كله ان بتيت غومارك غتسمحوا لي غنقولها لكم، لان كنهضر مع وليداتي، لانه 20 22 23 راه ممكن نولد قدكم. دونك لا كندير لكم شي ملاحظه راه اون طونك مير قبل ما نكون استاذه ولا كونسلطونت ولا خبيره ولا كوتش. le vestimentaire, on vous demande pas de mettre des choses les غاليين ولا signées ولا. On vous demande de venir à un entretien habillé d'une manière très correcte. كنجي وانا لابس مقادد، داكوغ. شنو هي لابس مقادد؟ لابس بونطالون ديالي محدد، لابس قميجه محده، محسن، شعري نقي، سناني نقيين، كلشي فيا نقي، وكنشعل وكندير بحال هكذا. باسكو حنا الشعب ديال لا بروميير امبرسيون ديال الشوفه الاولى، والشوفه الاولى هي اللي بعض المره ماشي كلشي عنده واحد القدره انه ما يدخلش في هذه الحيثيات، مي الشوفه الاولى اللي كتحكم على الاخر. دونك كيمشي بريزونطابل كوريكت، نقيقي، مقاد لحيتي، مقاد بعد دابا لا طوندونس هي الحلا، شعري نقيقي وكلشي مقادد، وكنمشي لونتروتيان وانا اون بون فورم. بور لي في Alors les filles, c'est la même chose. On vous demande de vous présenter d'une manière très correcte, d'une manière respectueuse. Donc pas la peine de mettre des décolletés parce que c'est la compétence qui compte. Pas la peine de mettre, je ne sais pas moi, des pantalons serrés parce que je تكونوا مرتاحين في la respiration, plus le stress, plus مزيان، plus حوايج اخرين زعما غادي تمحنوا. Donc, كنمشيو في des habits qui sont corrects, qui sont propres, qui sont, comment dire, présentables. كنمشيو انا comment dire نقيقيه في حالتي، ما دايراش
الماكياج كرياغ، دايره شي غوج ولا دايره شي لوان، ما كيمشيش بالضفاري مع كيفاش عاملين هكذا، ما كيمشيش بالصباغه يلاه بدات كتقشر. سمحوا لي على الملاحظات، جو بارل دان فيكو، جو بارل دين اكسبيريونس، دي زيكسبيريونس ماشي حاجه وحده. دونك كنمشي وانا ديجا لو ميساج كو جو دون من الفيستيمونتير ديالي، جو سوي بروبر، je suis organisée, je suis présentable. فهمنا؟ Voilà. Donc, on vous pose la question, déjà première chose, la formation ديالك. Alors, هاد la formation ديالك إلا عقلتوا الناس اللي كانوا معايا من الأول في البيلون بيرسونيل، راه هي داكشي اللي درنا. أشنو قريت؟ المواد، شنو تعلمت؟ les applications, les sites, les procédures, les démarches, les techniques, les stages que j'ai fait. Donc كنهضر على هادشي، ما كنهضرش على شي حد اخر، كنهضر على mes propres expériences. D'accord? كاين حاجه اخرى، vous devez parler aussi de vos loisirs. Alors quand je dis loisirs, عبد العاطي انا جايه دابا لهاد رياض، جايه دابا لي سوفت سكيلز باسكو جوستومون سا مي بيرمي دو ترانزيتي فيغ سا. قولوا في راسكم بلي راه ما كيسولوكمش غير على لا كومبيتونس تكنيك، راه كيسولوك على الكومبيتونس تكنيك. بيان سور كون جو دي كومبيتونس تكنيك، بيان سور راه عندك ديبلوم في واحد المجال في واحد التخصص، اي دونك اوتوماتيكمون خصك تكون tu ميتريز داك لو دومين، كتعرف كيفاش تهضر عليه، كتعرف كيفاش لو بريزونتي، اي tu sais comment te vendre. Mais le plus important في l'entretien، هما واحد المسألة سول عبد العاطي لا مونسيوني، سي سكون ابل لي سوفت سكيلز او المهارات الناعمة اللي هي دابا تري تري على مود. سا فو دير كوا هاد لي سوفت سكيلز؟ سا فو دير تو سامبلومون مجموعة من القدرات الشخصية اللي عند كل واحد فينا، ياك؟ سوف كو كاين اللي تحت له الفرصة باش يخرجها ويخدمها ويسقلها ويتعلم يبيعها، وكاين اللي باقي عنده داكشي لداخل وما خرجوش. من بين هاد الاشياء هي الطريقه كيفاش كنهضر، لا كومونيكاسيون، كومون جو بارل، كومون جوتيليز ما فوا. واش كنهضر بالجد، كنهضر بشويه، اسكو سي ريتمي، اسكو هي ان انتوناسيون، اسكو هذا من جهه. من جهه ثانيه لا كاباسيتي ديكوت، القدره على الاستماع، حيت كاين تصنت وكاين غير سمعت. ملي كنتصنت سا فو دير que j'ai mobilisé des facultés اللي ما كيبانوش، اللي هي l'attention، اللي هي des comment dire des capacités cognitives. donc كنسمع وخا نكون عارف كيف نجاوب على داك السؤال، وخا نكون عارفه الجواب، ما كنجاوبش ديك الساعه، كنتسنى حتى الاخر يغسل هضرته. ملي كيسالي هو الهضره ديالو عاد انا كنجاوب. دونك هذه كتعطيه، لانه هو كيسكي تشيرش، اش كيقلب على سكيل يا ديغيير لو ميساج. نقول لك مثلا لا كاباسيتي ا ترافايي اون جروب. انا غالبا الدراري كيجيو حافظين تيقول لك موا ميزاتو موا ما كاباسيتي ا ترافايي اون جروب. اوكي، cite-moi une situation où tu as travaillé en groupe. اشنو درتي؟ c'était quoi ton rôle? Qu'est-ce que tu as fait concrètement? Est-ce qu'il y a eu des difficultés? واش كانوا عندك شي مشاكل؟ وملي كنتي خدام مع داك الجروب، comment tu as pu travailler avec ce groupe? Comment tu as pu collaborer? كيفاش قدرتي انك تستوعبهم ودوك الناس تنوط ليهم وتخدم معاهم. Donc il suffit pas de citer une expérience. Il faut citer une expérience et montrer le comment de la chose. عندي esprit d'adaptabilité. OK. عاود لي اخويا شي مره où tu as fait preuve justement de cet esprit d'adaptabilité. يلا. خصك تعاود ان سيتوياسيون اللي بينتي بانك انت قادر انك تكون ادابتي لهذيك لا سيتوياسيون. عندي لو سونس دو ريسبونسابيلتي. اوكي، citez-moi une situation où vous avez fait preuve justement de cet esprit de responsabilité. Là aussi une remarque. الناس ملي كيسمعوا هاد القضيه ديال كومون دير لا ريسبونسابيلتي، ديما كيمشي بالهم لواحد الحاجه اللي هي كبيره، ريسبونسابيلتي. شتي راه مشاو غا والديك خرجوا سافروا واحد السيمانه ولا 5 ايام، وجلستي انت او انت مقابل خوتك الصغار
مره كتعطيهم ما ياكلوا، كيجيو من المدرسه كتخدم معاهم تمارين، خلاو لك واحد البركه باش تسير بهذيك اليومين ولا 3 ايام. سي اون ريسبونسابيلتي، هادي لو بازيك تي ريسبونسابيلتي. من بعد كنت كنقرا وكنت انا لو ريسبونسابل دو كلاس، ولا كان عندي واحد لو كلوب، ولا كانت عندي واحد الجمعيه، ولا كان عندي جو سي با كوا، اون اورغانيزي دي زيفينمون، جي في سا جي في سا جي كونتاكتي تيل بيرسون، درت ان دوسي دي سبونسوري، مشيت قلبت على الفلوس ودرت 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 ودرت, ودرت. راح اوكي كتلقى في الانترنت فوالا لي كاباسيتي، مي ملي كتكون في لونتروتيان خصك تكون كونكري. خصك ملي تقول عندي telle compétence ou telle capacité, tu dois la contextualiser et tu dois raconter une situation où tu as fait preuve justement de cette capacité ou alors de cette technique. Vous aurez des questions par rapport à tout à l'heure quand بزاف le mot salaire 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 salaire. كيف ما le recruteur من حقه انه il va poser des questions على tes compétences et ton profil. Toi aussi, vers la fin, justement, alors, حتى هو تيخصو لما هاد الناس اللي غادي يخلص خصو يعرف لمن يعطي. دونك كيف ما هو عنده الحق انه يعرف البروفيل ديالك، انت عندك الحق vers la fin de l'entretien انك تسول على سميتو لي بريتونسيون سالاريال. الوغ كاينه كلمه اللي ما كنحملش نسمعها، هي وعا اللي عطيتو هو هذاك. علاش اخويا؟ علاش اختي؟ كيفاش عا اللي عطيتو هو هذاك؟ خدامه عطاشه، خدام عطاش، راك جاي بان ديبلوم بان كاليفيكاسيون. كيف ما هو من حقه يتشرط عليك، حتى من حقك تشرط على راسك. بمعنى اخر انه قبل ما كنمشي لونتروتيان بوغ ان بوست باغي كنمشي وكنسول على لو بوست الفلاني في المارشي شحال ساوي، بحال كيتخلصوا الناس اللي كيخدموا في تيل بوست في البريفي في البوبليك. دونك ملي كنمشي انا كيسولني ولا كنسول على مي بريتونسيون سالاريال، اون اس كون ابل لي فورشيت اللي غاديه من الى. سي با ان سالير، سي من عندنا اون فورشيت بين وبين. Alors, si be good in news, c'est un peu compliqué. Le sujet, comment chercher un emploi. Donc, هضرنا على مجموعة من الأشياء، دابا وصلنا للونتروتيان. مرحبا منى، با سوسي. دونك كيف ما هو من حقه يسول على راسو على البروفيل كيل فا ريكروتي، حتى نتوما من حقكم انكم تسولوا على السالير اللي غادي تاخذوا. من حقكم تسولوا واش داك لو بوست موبيل ولا فيكس، سيتادير واش غتخدم في نفس المدينه ولا فين ما احتاجوك غادي يصيفطوك. اسكيل يا دي زافونتاج سوسيو، ça dépend عاوتاني من لي بوست ولا ناتور دو لاكتيفيتي. جو دي بيان لا ناتور دو لاكتيفيتي، لان اللي كيخدم كوميرسيال كيخدم ديليغي ميديكال وكيخدم هذا سون دي ناس اللي كيخصهم يكونوا ديجا موتوريزي. دونك كنسول على هاد المسائل بحال هكذا. شنو اخر اللي ما عندكم الحق تسولوا فيه هو انه اوكي سالينا لونتروتيان، شكون اللي غيتواصل مع الاخر، واش هما اللي غيتصلوا بيك ولا انت اللي غتصل بهم. ما حقك تسال هذا السؤال، غير هادشي كله ما عندك الحق تسول حتى في حاجه. ديجا ملي كتجي نتا لونتروتيان ils vont faire la présentation، انا فلان ومعايا فلان ومعايا فلان ومعايا فلان، داكوغ. دونك كاين مسائل اللي خصك تسول فيها، كاين مسائل اللي بيان سور ما غاديش تسول فيها. والحاجه اللي كنزيد ناكد عليها، واخا تشوفوا شي شوفه ما هياش، واخا تقال لكم شي كلمه دو ترافير، sachez que c'est pas contre vous parce que c'est pas une affaire personnelle. On vous connaît pas. Donc الناس راه ما تعرفوكمش، ils n'ont rien contre vous. Mais c'est juste des choses qu'on fait pendant un entretien pour provoquer داك لو كانديدا اللي قدامنا، واللي كتخليه انه يا اما يبين على واحد سعه الصدر، واحد ان بو الصبر لا بغينا نقولوا، واحد رد الفعل اللي هو ميتريزي، او الوغ سي كيلكان اللي غادي يتبروفوكا من الدقه الاولى. الوغ اش من ستريس عاود، واش غدوزي اونتروتيان ديال النازا؟ يمكن ما يكونش لونتروتيان ديال النازا انس، ولكن سي ان اونتروتيان اللي يمكن يحكم لك على حياتك الجايه كامله، ما كنستهونوش به. باسكو ميم تخدم في لا نازا راها خدمه بحال اي خدمه، انك كدير واحد التعب وكتاخذ مقابل ديالو واحد الصالير تو سامبلومون انس.
الوغ رباطي لا ليتر دو موتيفاسيون كدار باش تعبر على شنو اللي خلاك تختار ديك الخدمه، تختار داك القطاع وتختار ديك الشركه. وكنعبروا عليها بدي تيرم اللي كيجيو من القلب: جادور، جيم، جو سويت، جو ديزير، جي ان بونشون بور. Alors, إيمان كيفاش نكون موان بروفوكي تو سامبلومون إيمان نكون موان بروفوكي أنني نفهم بلي سي ان جو ان انتروتيان سي اون ميز اون سين. هما كيسولوني أنا كنجاوبهم، ما عندهم معايا حتى شي حاجة شخصية باش يبروفوكيوني. encore 5 minutes. الوغ منين يسولوني علاش ما قبلوكش في لي زونتروتيان القدام، يمكن لي نحط رجلي وانا ثابت ونجاوبوا عيني في عينيهم. يمكن ان البروفيل ديالي ما كانش كي الكوريسبون لهذاك لو بوست اللي مقدمين ليا تو سامبلومون. واخا محمد غنسوف غاردي هاد لو لايف وغادي نبارطاجيه معكم. واخا ماغي انا نشربوا الماء بنتي، ها حنا نشربوا الماء. الوغ اميمه كتسولني كلي ما بروفيسيون. جو reprends ما بروفيسيون. انا استاذه جامعيه، كنقري هندسه التكوين و دونك لانجينيري دو فورماسيون، لانجينيري دو كومبيتونس، خبيره دوليه وكوتش. الوغ نهيله قالت لك على كيفاش نجاوب على السؤال، يقول لي علاش انت وماشي واحد اخر. باسكو tout simplement je correspond au profil recherché. Vous cherchez un candidat qui peut faire ça et ça et ça et ça. Moi, ma formation m'a permis de faire ça et ça et ça. Mes stages leaders, ils ont consolidé هذاك القضية. الوغ الا سولوك علاش خرجتي من الخدمه اللي قبل من هذه، اول حاجه ما خصكش ديرها نبداو بلي نو نو نو. ne dis jamais du mal de votre ancien patron. ما تقولش عرفتي ما كانش يخلصني وكلاني وما عادش دار ليا وما عادش دار. نو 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 نو. خرجت لانني كنقلب على فرصه ثانيه باش يكون الوضع يحسن والصالير ديالي يحسن وندير خدمه اللي كتناسب مع المؤهلات ديالي. كنبقى ايغال ا موا ميم، يا با دو ديراباج. الا كان الريكروتور كيهضر في التليفون غتخليه يهضر باسكو سي لوي لو باترون. انت ان كانديدا جاي بوغ ان اوبجيكتيف، كنبقى في لوبجيكتيف ديالي. سكي سو باس اوتور دو موا سا نو مو كونسيرن با. انا جاي بوغ ان اوبجيكتيف اللي هو ندوز اونتروتيان وننجح في لونتروتيان. الوغ لا كاين شي سؤال الله يخليكم. الوغ مليكه الا كنتي مدرسه متقاعده، كاين واحد المجال دابا مزيان اللي فكرتيني في هذه القضيه اللي هو مفتوح لكل شيء مادام انت اصلا ديجا في التعليم. ماذا بيا ديري شي ديبلوم في لو كوتشين سكولير. راه ولاد المغاربه كلهم محتاجين الكوتشين، الناس اللي عندهم صعوبات التعلم، الناس اللي عندهم صعوبات التركيز، الناس اللي عندهم مجموعه من الصعوبات في التعلم. دونك ممكن دير هذه. وي عندي. Alors, madame, votre avis sur le master en commerce international au Maroc. Alors, le commerce international, c'est une spécialité qui est quand même un peu rare. Tu peux percer au Maghreb comme tu peux percer ailleurs. Alors, madame, s'il vous plaît, moi, quand je stresse, je prononce mal les mots. Alors, شيماء après رابيليا سينور الدين معنا. إلا كان اوكي نديرو ان لايف على لا جيستيون دو ستريس، ما عندي حتى شي اشكال. نعطيكم une demi-heure pour justement apprendre à gérer le stress. ما عندي حتى شي اشكال. وي صابر عواطف عندي في قنيطرة ميموزة. مرحبا الحسن. مرحبا مريم.
Donc voilà, je récapitule pour terminer le live. En tout cas بعد j'étais très très ravie انني كنت معكم لاول مره في هذا الجروب. هذا من جهه اخرى كنعاود نشكر نور الدين اللي كان المبادر بهذه البادره الطيبه اللي بينات بان المغرب الحمد لله الحمد لله باقي بخير، باقي الناس ممكن يعطيو في الخير، وباقي الناس ممكن يديروا البينيفولا، باقي الناس عندهم دي شوز ا بارطاجي بلا ما يتسناو حتى شي حاجه، بلا ما يكون ديك سوء النيه، لان اللي كيقضي علينا حنا هو سوء النيه. هذا من جهه. من جهه اخرى هضرنا في هذا اللايف على واحد الخمسه ديال المحاور بديناها بلو بيلون بيرسونيل، كومون فيغ ان بيلون بيرسونيل، دونك لا تريلوجي سافوار سافوار فيغ اي سافوار اتر. هضرنا على لو سي في دو كومبيتونس اللي هو مختلف تماما على لي سي في اللي كاينين سور انترنيت ولا اللي متداولين ديال لا سمو عليه ديال ليطا سيفيل نون برينو ايتترا. هضرنا على ليتر موتيفاسيون كيفاش كنتكلموا فيها. هضرنا على لو دوموند دومبلوا كيفاش كنهضروا على راسنا اون تيرم دو كوا اون تيرم دو بروفيل. هضرنا على لا ريشيرش دو ستاج كيفاش خصها داروا فين خصنا نمشيو. هضرنا على لو شوا ديال لونتربريز. هضرنا على لونتروتيان في لي 3 ايتاب avant l'entretien, pendant l'entretien et vers la fin de l'entretien كيفاش كنقول نسلم ونقول بسلامه. Voilà, donc j'étais ravie d'être avec vous, c'était un plaisir. إلا عندكم شي اقتراحات مرحبا bien sûr بعد الإذن ديال الادمين. Si vous avez des thématiques vous me proposez, je répète la spécialité ديالي ماشي باش نبان بها ولا شي حاجه. الحمد لله عندي تاريخ يسيفي تحطوا سميتي في جوجل باش نطلع لكم شكون انا. مي كاين انا استاذه التواصل دونك كومونيكاسيون انتربرونيال de A. عندي la spécialité technique ديال l'ingénierie de formation, l'ingénierie de compétences et la formation des formateurs. donc هندسة التكوين، هندسة القدرات وتكوين المكونين. وشنو اخر؟ كوتش في التنمية الذاتية، كوتش مدرسي، واستشارية علاقات أسرية. فوالا جيتي غافي ديتر معكم، ونتمنى نعاود نشوفكم في لايف اخر. Si vous avez d'autres remarques, des commentaires اللي يكونوا باش يكون الاداء احسن، باسكو انا واحد السيده ايجابيه اللي كنبغي الملاحظات الايجابيه باش نزيد لقدام ماشي باش نرجع للور. دونك لا عندكم شي اقتراحات مرحبا. بالنسبه للناس اللي كيطلبوني نسجل هاد لا سمو عليه هاد اللايف، دونك جو في لونغوجيستري فور بروبابل كون بارطاجيه سور ما باج، مي تنشوف تنعاود نشوف ونقرا ونشوف لي كومونتير. مرحبا، انا اللي كنشكركم وسيتي ان مومون اغريابل، ونتمنى نعاود نشوفكم مره اخرى. ما سخيتش بكم. المهم كاين شي افونتاج اليوم هو انني جي روسو واحد الالاف ديال القلوبه قبل le 14 février et ça me fait énormément plaisir. Il a بغيتو donc les thématiques que je propose surtout بالنسبه لي كا ديال الطلبه، donc gestion du temps, gestion du stress, la motivation. نخدم شويه باسكو وانا كنقرا داكشي شي مره كنتبلوكا. كاين مجموعه من المعتقدات اللي واقفه لكم في الحلق وما عمرها غتخليكم تزيدوا. ماذا بيا شي نهار بيسكو سي نور الدين معنا يقترح عليا شي لايف يكون ان كرينو نخدموا على المعتقدات. يمكننا نعاودوا شي حاجه سيرتو يكون في لونتروتيان مي بلو ديتايي، باسكو لا خضرت على بزاف د الحوايج. هو نورمالمون ان سيمينار ديال 3 جوغ اللي خدمته في ميم با ساعتين الا ربع. كاين شي حاجه في التنميه الذاتيه مرحبا، ما عندي حتى شي اشكال. ما باغاش نهز لا كاسكيت ديال الكوتش اليوم باش ما ندخلش في اعتبارات شخصيه وماديه ايتترا. مي كاين حسن النيه الحمد لله، كاين شويه ديال المعرفه اللي بغيت نتقاسمها معكم، كاين شويه ديال الخبره اوسي اللي بغيت نتقاسمها معكم. وماذا بينا هاد المنصات تبقى مفتوحه في وجه جميع المغاربه باش يستافدوا منها، لان كاين اللي عنده كاين تحت له فرصه في المدارس العليا ولا في الجامعات انه يقرا دي موديول دي ماتيير بحال هذا الشكل.
كاين اللي عنده الامكانيات باش يمشي عند كوتش باش يدير معاه هادشي وكاين اللي ما يمكنش يدير هادشي. دونك هذه منصه اللي مفتوحه في وجه الجميع، ونتمنى يا ربي يا ربي ليها مزيد من التقدم، لان شفت بلي راه باقي الخير في البلاد. شفت دي بروبوزيسيون ديال الاطباء، شفت دي بروبوزيسيون ديال لي كيني، شفت دي بروبوزيسيون ديال الناس ديال التعليم، اللغات، لانفورماتيك، الكاليتي، الماناجمنت. مي جيتي فريمون امبرسيوني بالقدره العطاء اللي عند المغاربه، ونتمنى مسيره موفقه لهاد الشباب. ما سخيتش بكم، والى الملتقى. غادي نسجل هاد لو لايف وغادي نخليه في اسمو عليه في لو جروب، وغادي اوسي نبارطاجيه في الجروب عندي. خليت لكم الصحه والعافيه، وكل عيد حب وخباقي عليه الحال، وانتم بالف خير.